انت ça va؟ ça va، ça va، الحمد لله. هضروا مع بعضياتكم، انا جايه. هضري اختي نهى، هضري. الحمد لله حنا. كان عندها شي مشكل، راه بغات تتصور معاك. والله الا بغيت، ايه الصراحه. دابا انا حتى انا مزوجه هنا في تركيا، عندي دابا 5 سنين هنايا، وعندي وليد في العمر ديالو 3 سنين، في شهر 7 غادي يقفل ان شاء الله 3 سنين. وانا والراجل واقع بيناتنا مشكل. دابا هو صيفطه عند مو، فهمتي؟ ما عايش معايا، صافي جبت لي حوايجو صيفطو عند مو. اللي بغيت نقول لكم، بغيت نعاود لكم المشكل ديالي ونصحوني شنو ندير، حيتاش انا عقلي ما بقيتش عارفه شنو غندير. وليت جالسة غير مع راسي وكان ماشي سهله، فهمتوا؟ كلشي صعب عليا. لا. هو راه دابا عاودي. الحمد عاودي. لله، زعما دابا زعما الحمد لله ما كاين، زعما انا بخير، انا وولدي في الدار، زعما ما انا ما عندي حتى شي مشكل، والدي الحمد لله مزيانين معايا، كلشي. المشكل هو ما انسان ماشي مزيان في عقله، بحال قلتي الراجل كيتعاطى داكشي د المخدرات وكيشرب وبزاف د الحوايج، و à part كاين شي حوايج ما نقدرش نقولهم هنايا، حشومه. عاودي كيفاش تزوجتي به، كيفاش عرفتيه وكل شيء. انا هذا الراجل هذا تزوجت به واحد جيراننا. انا ما تزوجتش على زعما طريق المصريه، لا، انا وحده كانت جيراننا، بنتها الدار على الدار، بنتها تزوجت هنا في تركيا، تزوجت في تركيا. ايوا حتى دازو سنين وسنين عاد واحد الراجل صاحب راجلها قال لي انا راه شفت مرتك وكذا وعجبني كيفاش كتعامل معاك وكذا، حتى انا بغيت شي وحده هكا مغربية حتى انايا ما كرهتهاش. ايوا صافي، هي امها هي اقترحت عليها، قالت لها راه كاينه واحد بنت جارتي راها زعما مزيانه وكلشي، شكراتني وكلشي. صافي من بعد عطاتها النمرة هضرات مع خالتي، حيت انا ماما الله يرحمها، بابا حتى هو عايش حياته، انا عشت مع خالتي امي الميمه جده. صافي عشنا واحد الوقيته، هي تجي هضرات مع خالتي، قالت لها شنو كاين، شنو كاين، شنو كاين، راه واحد الراجل راه بغى مغربيه، انا ما كنعرفوش، ما هضرتش معاه قبل ما حتى شي حاجه، راه بغى مغربية وكذا. صافي عطاوني، تبادلنا النماري وبقيت كنهضر معاه، بقيت كنهضر معاه. هي شكراتو ليا، قال راجلها شكرو، زعما شكروه راه مزيان، عنده دارو، عنده كل شيء، ما كيشرب، ما كيدير حتى شي حاجه، ما كيكري، إين ما حتى لغة؟ شي حاجه. سمحي لي، اين لغة كنت تتهضري معاه؟ لا، كنت ترجمه عادي. كنت كنترجم، انا كنت كنترجم، هو لا، هو كيهضر بالتركيه ديالو، انا كنت كنترجم. صافي هو من بعد هو هضر مع خالتي هي الاولى، عاد خالتي عطاتني، صافي انا بديت كنهضر معاه من بعد. صافي تفاهمنا فحال هكا، حيتاش انا فاش هضرت معاه وكذا بان ليا السيد بحال قلتي شارب عقلو، فهمتي؟ راه انا ما كنديرش هادي، وانا عندي داري وكذا وعندي خدمتي، زعما كلشي مزيان، يعني كلشي. هو قال لك في سمي انا من قال لك انا ما غاديش نجي للمغرب، واش يمكن لك تجي لتركيا نديرو عقد تركي، من بعد الا بغيتي تنزلي المغرب تصايبي العقد المغربي ما عنديش مشكل. صافي كلشي كان مزيان، كلشي كان مزيان، زعما ما كان حتى شي مشاكل. جيت لقيت ديك بنت جارتي حتى هي وقفت معايا هي وراجلها الصراحه، وقفت معايا في كل شيء، لا في فاش كنا جا الامام كنقراو الفاتحه، لا في الشهادة اللي اسمحي لي. صايبت اسمحي عقد لي. النكاح اسمحي لي. ديالي. نهى، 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 نهى. كنسمعك. الوالدين ديالك ملي سمعوا هاد السيد هذا قال لك ما غاديش نجي، انت يا اجي لهنايا ونعقدوا وعاد نهبطوا للمغرب، شنو كانت ردة الفعل ديالهم؟ الصراحة ما كانتش إيه، خالت جدة ما كانتش ما كان هي كان عندها مشكل، خوالي وكذا كانوا عندهم مشكل، ما تقبلوهاش، فهمتي؟ ما تقبلوهاش. ولكن خالتي وحتى خالتي من واحد سميتو ما تقبلتهاش حتى هي، قالت لي غير نفكري وكذا. وديك الساعات انا ما نكذبش عليكم مع كان وقع لي مشاكل والام ديالي مع توفات كي قلت لكم، وبابا حتى هو صافي بحال قلتي مشى عايش حياته، خويا حتى هو بحال قلتي الحياة تقلبات عندي انا، بحال وليتي كتحسي براسك بلي حتى شي واحد ما وليتي بحال متقله على البنات كيفاش ال partage البنات؟ صافي من بعد قلت فهمتك اختي، فهمتك. قلت غزلان اللهم حيتاش انا سميتني غزلان، ما سميتنيش نهى، غير هاد السمية دايرها في تيك توك. كمان لا بلا ما تقولي سميتك، حيت راكي عارفه انا les lives ديالي تيتبارطاجاو في اليوتيوب، يعني الا كان عندك شي مانع ولا شي حاجه. ماشي مشكل. صافي من بعد قلت اللهم ندير داري، ندير وليداتي، نستقر في حياتي. هذا هو التفكير ديالي اللي كان، هذا هو التفكير ديالي، زعما انا بغيت ندير داري وليداتي، الحياة نستقر في حياتي حتى انا، فهمتوا؟ حتى انا كنت بغيت نكمل، ما كملتش قرايتي. صافي من بعد جيت هنايا، كلشي هو هذاك، ما درنا العقد التركي، كلشي موثق، كلشي بقى عندي، زعما كلشي كان مزيان. انا فاش جيت تلاقيت شي كذوب، يعني بحال قال لك ما كان كمي ما كنشرب. انا ما عنديش مشكل في الكارو، اي واحد كيكمي بطبيعة الحال. كان عندي مشكل معاه من الاول على وديت الشراب، ولكن قلت بشوية بشوية غادي يحيدو، فهمتي؟ يعني اي واحد بلي الله يعفو على اي واحد، قلت بشوية بشوية غادي يحيدو، غنبقى معاه ان شاء الله حتى يحيدو. صافي من بعد انا جلست عند مو، فاش يلاه جيت جات معايا خالتي، ما جيتش بوحديتي، جات معايا خالتي، جلسنا عند والديه واحد الفترة، حتى قبل ما ندير العرس بشي 3 ايام جيت انا جيت لداري، وجدات ليا داري كلشي، مشيت لداري. من بعد 3 ايام عاد جا العرس. صافي دوزنا العرس، دوزنا كلشي مزيان. خالتي حتى هي جلست معايا شي ايامات موراها، شافت الامور مزيانه، شافت الحياة مزيانه، صافي تهنت عليا، صافي مشات. انا بقيت صافي، فاش بقيت انا والراجل الراس في الراس، بحال قلتي بداو المشاكل كيبانوا، بداو، فهمتي؟ يعني ولا انا قلت ماشي مشكل، يعني الزواج هو هذا، يعني يصبر عليا نصبر عليه. بحال شنو les remarques اللي لاحظتي؟ بحال زعما شنو؟ لا هو كيفاش غنقول لك دابا، مثلا هو فاش جيت قال لي على وديت الخدمه، قال لي حيتاش كانوا هو وخوه كان عندهم المحل ديال التراكتورات، كيبيعوا فيهم، كيبيعوا وكيشريو، كيعاودوا فيهم البيع. انا هادشي اللي عرفت النهار الاول. فاش جيت انا هنايا لقيت عنده داك المحل سدوه ولا خدام في الفيرما مع باه. يعني انا ساكنة في المدينة وهو كيمشي للفيرما، كيمشي الصباح للفيرما عند. انا ما عنديش مشكل، ولكن الوقت كامل كيجلس تما، يعني ما عندوش وقت محدد، مثلا الحد وكذا، ولا غير شي نهار في السيمانة كي يفطر معنا ولا لا، ابدا ما عندوش الوقت لينا. يعني انا باقا جديده، يعني عروسه جديده، فهمتي؟ ما زعما ماشي داكشي اللي اي مراة، فهمتي؟ ماشي ديك، اسمحي لي، ماشي ديك المسلسلات التركيه. شوفي نقول لك واحد الحاجه. لا ماشي. منين تيمشي يخدم، لا، حيت منين تيمشي يخدم راه بعداك مزيانه، ماشي مع العيالات، زعما ما خصكش تعيبي على هادي. لا انا ما عيبتش، لا انا جاية في الهضره، مازال. يلا غير كملي، سمحي لي. المفيد، لا سمحي لي، انت قطعتك. دابا زعما مازال ما وصلتش لكم المفيد، يلا غادي لكم بشوية بشوية باش نتوما تفهموا شنو كاين، واش انا اللي غلطه، علاش انا ما غلطاش. هذا واش ماشي هو السبب الرئيسي، حيتاش انا هذيك راه خدمته، واش نقول ليه لا ما تخدمش عليا، جلس النهار ووالديه هادوك بطبيعة الحال. شنو؟ سمحوا لي دقيقه، نلبس ليه غير باش يسكت يخليني نهضر. عرفتي نقول لك على ما تلبسي له، نقول لك واحد الحاجه، المراة يبقى فيها الحال الا كان السيد تيخليها وتيمشي عند العياله، تيمشي يشرب ولا ما نعرف، اما باش يمشي يخدم راه حتى حنا رجالنا راه داروها، راه شنو سميتو، يلا لان كاينه مسؤولية. حيت واش فهمتي، ما عندك ما ديري، راه هذوك الممثلين اللي تيخرجوا هذا راه بعد الخطات حتى تيكمل المسلسل ولا هذا تيمشيو يسافروا، يعني شي حد عندك المسؤولية ما عندك ما ديري، المهم تيجيب لك طرف الخبز، هذا هو المهم. كملي. بصح انا ما عنديش مشكل في داكشي، هذيك خدمته هو. انا الواحد، انا عائلته، بالنسبة لعائلته من النهار الاول معايا مزيانين، ولدابا لدابا معايا مزيانين، فهمتي؟ حيتاش هما هاد المشكل اللي وقع بيني وبين ولدو ولا صافي، يعني انا باغا الطلاق وكلشي، يعني هما معايا حيتاش عارفين ولدهم شنو كيسوى، عارفين ولدهم شنو داير، وعارفين هذا ماشي مشكل ديال الخدمة وداك الشيء، راه خدمته هذيك. غير انا كنقول الوقت ما كاينش ابدا، ما كاينش. وفاش كيجي في الليل كيجي سكران، ما عقلش على راسو، مش الراجل ما كتجلسي معاه وساهي، ما كتهضري معاه كيقول لك. وانا هادشي ما عرفتوش، راه 5 سنين دابا هاد المشكل هذا اللي وقع لي، اللي كان وقع لي من الاول، وكنحاول نصلحو وكلشي. امتى عرفت المشكل، السبب علاش الراجل ساهي وكذا، حتى لهاد المشكل الكبير. انا فاش حصلته في الطواليت، حاشاكم، كيشم الكوكايين، يعني الراجل كيبيع ويشري في داكشي. انا هادشي ما في خباريش، انا ما الراجل ما في خباريش انا كيتعاطى داكشي، يعني بتخبيه عليا. انا سبحان الله العظيم، راه الواحد كيقول لك غير زين نيتك، راه ربي ما غيخيبكش، كلشي غيبينو ليك قدامك، كلشي غيفرشو ليك قدامك. انا ما كنتش عارفه، انا عرفتي كنشوف الراجل راه كتكوني جالسة معاه حتى كتهضري معاه وما كاينش هنا، عقلو ما كاينش معاك، يعني هو كيشوف فيك. Oui حسنه. Oui اختي، كنسمعكم. لا مشات، يمكن مشى لها هذاك ما قالت، حيت قال ديك الكلمة ما عرفتش. شنو قالت؟ المهم شي كلمه، المهم هذيك نتاع المخدرات شي، المهم قالت السمية نتاعها. ما تبقاوش تقولوا بحال هادشي هذا في ال live. ديك الشيء يمكن. وقيلا connexion السيدة. ما عرفتش. كتبوا top live. دابا حسنا المشكل على ما ترجع الا كانت رجعات. قالت هادي. اه؟ وحده قالت يا ريت تديري الخلفية السوداء باش نقراو الميساجات. شنو هي؟ شنو ما عرفتش شنو هي هاد الخلفية السوداء، ديالوش هاد الخلفية السوداء؟ ياك ما راجلها اللي مشى اللي جا؟ والله ما نعرف. المهم مشات ما درنا جوج حتى abonné. معاه راه ما سمعتش بالضبط. عندها الوليدات معاها ناديه؟ لا، عندها شي ولد يمكن. المهم كان un enfant حداها، سمعتي؟ عندها ولد. ما عمرها ما هبطت للمغرب. لا دابا تتعاود، لان تيدير ديك هذا ما عاد اكتشفات، تيدير شنو سميتو وقطعات ومشات، تيدير هذيك الصلبة، فهمتيني؟ حصلاتو. اختي دابا راه بغات تقلق، عاد بغات. الصورة ديالك ما كيبان لكمش les messages؟ لا تيبانو. خليك شنو تعمل الصورة كحلة باش يبانوا لهم les messages. تمحنوا شوية وقراو les messages. بغيتوني ندير لكم كلشي بغيتوه ساهل. تليفون كيصوني يا ناديه. مشات البنت. اختي هادي راه باين الحل ديالها. اختي ناديه هادي راه غتمشي بحالاتها ودي بنتها معاها. بقاو عاد عرفتي حسنا اختي، باش نقول لك واحد الحاجة، راه تتمشي في المغرب تيتزوج الواحد وتخصو يقلب على العائلة وتنقلبوا وتنديروا l'enquête عاد تناخذوا. دابا تتجي ما تتعرفيش شنو تيدير السيد. شحال هادي راه يسولوا الجيران، لابد تيلقاو شي واحد، فهمتي؟ تتسوليه. دابا تجي شحال من كيلومتر ما تيسولو حتى حد، حتى تيصدق السيد فيه الديفويات وفيه بزاف د الحوايج. ما عرفتش. حنا مع الاسف ما عرفتش. بحال هذا، surtout بحال هذا النوع هذا اللي تيدير هاد المسائل هادو اللي الله يحفظ خاطر، راه هاد الناس توقعي منهم اي حاجة. لماك الله يحفظ. غادي نديروها يوسف، نخليوها حتى شنو من حل بغيتي؟ انا كاع الناس اللي تعاطاو ولا كاع الناس اللي فيهم شي بليات وكاع الناس اللي مصائب كحلة موراهم، وحده نقول لها انا الا كان خدام على قد الحال وداك ال salaire ديالو ما كافيهمش وكيوريها كلشي، تيقول لها هادشي اللي عندي الغالب الله وما حارمهاش، حيت هذاك الشيء اللي قد عليه تيديرو. غير كنقول لها اختي صبري مع ولد الناس، صبري مع ولد الناس، سواء كان ولد البلاد سواء كان اجنبي، صبري معاه. الا كان معاك مزيان ومحترم ومتخلق OK، ولكن الا كانوا صحاب هاد المشاكل الكحلان، شنو كتسنى؟ راه ربي وتيقول لك اجتنبوه، وبقى غير العبد. وبحال هذا النوع هذا، ونزيدكم بحال هذا النوع هذا ملي تيكون فعلا التعاطي وكيكون متبوت عليه، راه الدولة غير تحليله ديال الدم راه غادي يبان داك السيد واش كيتعاطى ولا الدولة راه كتعطي الحضانة للام بلا طلع ولا هبيط، بلا طيطيطي، بلا حتى حاجه، كتشد هي الحضانة ديال هذا الولد او البنت. خدات الحضانة وباش تعيش ديك الدري، واش تدخل تمشي للمغرب؟ واش يخليها تمشي تقدر للمغرب؟ تخرج بها، راه كتقدر تخرج بها صاحبتي. واش انت واش نبقى؟ ولكن حسن هي الظروف، واش تخرج به المغرب وهي ما عندها حتى حد في المغرب؟ يعني واش فهمتي شنو؟ تتفضل تجلس هنا ويعطيها علاش ما عندها علاش كيفاش ما عندها حتى حد؟ علاش هذيك اللي جات معاها هذيك خالتها؟ لا ما فهمتيش، en général هي قالت لك حتى حد، خالتها اللي بقات معاها، راه امها ما كايناش، باها تيعيش الحياه، خوها تيعيش الحياه. راه حتى الظروف تتخلي الواحد ما عرف يخربق، زعما كيدير اخطاء، ولكن ما خصناش اللهم ماشي نخرجوا من حاجة كما تيقولوا التركيين نهرب من نو حبيبتي الشتاء. عاودي صيفطي l'invitation. يلاه شفتها وجيت نقبلك وهبطتي. حسنا. لا حسنا. ايوا شنو تبقى مع هذا السيد هذا هكا؟ يلا لا. قولي لي. لا لا لا، دابا مازال ما كملاتش هي، ولكن السيد منها. تقدر تجلس هنايا في تركيا، راه مزيان. الا هي قادرة براسها انها تجلس هنايا في تركيا راه مزيان. عندها الجنسية شنو؟ ما كملاتش. ما تكونش فقط عندها حتى حاجة. الجنسيه، بولدها راه تطلع الاقامة من جديد، غير ما تسمعش فيها، غير ما تخليش راسها تتخالف وهذا. ما كملاتش، ما قالت حتى حاجه، فهمتي؟ واش دابا دايرة طلعها؟ يلاه شفتو وهبطات. عاودي اختي نوها دخلي الله يرضي عليك، صيفطي invitation بنتي، صيفطي صيفطي. انا شغل لا الام، شوفي نقول لك واحد الحاجه، الام باش تتمشي مع الاسف تتمشي الحياه، تتمشي العائله، تتمشي كلشي. باش عافاكم تهلاو في مواتكم، فهمتي؟ والاخ هذيك الام، حتى الاخ اللي كان زعما كراجل تيقولوا راجل، شنو سميتو، بنت اختك انت اللي غادي خرجي وعاودي تصاوب. دخلي يا انوها، طالع لك، خرجي وعاودي دخلي يا بنتي، حيت حتى انا ما طالع لياش وال compte ديالك privé، اكسبتيني. حسنا باش تيعجبوك. غير الخوت الاولاد تياخذوا حق للذكر مثل حظ الانثيين، ومسكينه تياخذ هو كل شيء، وعاد هذا مسكينه هذيك البنت تتشرد. هذا هو المشكل ديالنا حنا. دابا شتي حتى هاد المواضيع هادو راه خصنا نطرقوا ليهم. دابا راه حتى هذا راه مشكل كبير، هو اللي تيخلي الوحدة هكايا تتبقى تتلح. من فين غتمشي هاد البنت هادي؟ يلاه هذا قولي هو. لي. ملي تسمع خوتكم، ملي تسمع هذا ما حنينش فيكم، ما هازينكش، شكون فين غتمشي هاد البنت هادي؟ تمام. اختي نهى. تمام، هذه تلفزيون وترورطة بالانجليزي هادي. بقاي تهضري معاها بالعربية، الولد تركيا غيتعلمها. والله القسم بقاو تهضروا مع ولادكم بالمغربيه اختي، يكون بيناتكم واحد ال code PIN ما كيعرفوا حتى واحد، code PIN و code PUK. والله لا، ما هو عرفوا المغربية حتى واحد. لا كيفهمني الحمد لله، كنهضر معاه بالمغربيه، غير الا حسيت به ما فهمنيش وخاصني. لا راه غيفهمك، غيبقى تيفهم. يدورها في دماغه وغادي يفهم كلشي، ما تبقاوش سميتو. انا لا، ولا لا. حسنا، انا ولادي كنت تنبغيو ندابزو ولا باش تنهضروا على شي موضوع مهم تنهضروها بالعربية، تيبقى الراجل غير تيشوف فينا تيقول مزيان. عاود دابا هذا لا مزيان، كملي هضروا يا مع ولادكم حبيبتي. بالعربية. اميمة سلام، صبري اختي واحد شوية، كملي اختي نهى. انا غنكمل دابا، سمحوا لي. قلت لكم، انا غادي ندخل لك في المشكل نيشان باش تعرفوا، بلا ما نطولوا بزاف الهضرة، يعني ما كاينش شي حاجة تفاصيل. مهمة. يلا كمل. نعاود لك غير على هذا المشكل ديال دابا، هو صافي هو المشكل الكبير بيني وبينه، يعني صافي طالبه فيه الطلاق وكل شيء. مشيت للمحكمة، عطاوني تا هما حلول وكذا، ولكن انا جايكم الهضرة. قلت لك انا بالنسبة فاش تزوجت به، فاش كانت معايا خالتي، فاش كنا كنقراو الفاتحة وفاش جا الامام وهضروا على الصداق وهضروا على كل شيء، انا عطاني 4 الدبالج وسلسلة، والباقي قال لهم بشوية بشوية حتى غادي زعما غادي غادي نكمل ليها بشوية بشوية بيني زعما بيني وبينها، فهمتوا؟ صافي انا فاش شديت دوك التبالي، شديت سلسلتي، على بالي باللي راه انا صافي دازو الايام وكلشي. فاش كنت بغيت نمشي للمغرب مشيت عند مول الذهب، سولته انا غير نيتي، مشيت عند مول الذهب قلت ليه عافاك هاد الدبليج مثلا شحال يكون ساوي، زعما ساوي شحال زعما يجيب ليا. ايوا فاش شاف الدبليج بحال هكا، انا كندوي لك على 4، فاش شاف الدبليج قال لي هذا راه ماشي ذهب، هذا يعني هذا ما هذا غير دابا 14، فهمتوا؟ يعني ما هذا ما عطانيش انا كاع الذهب، كون مشى يعني السلسلة. عرفتو لا تا دابا 14 وما كيتباعش عندنا حنايا في المغرب داك ال plaqué or وداك الشيء داك ديال فرنسا وما هذاك الشيء. ما دوك 4 دبالج ولا السلسلة حتى هي ماشي ذهب، يعني هذاك ماشي مهر، يعني انا جيت بلا مهر بلا حتى شي حاجة. نهى سمحي لي ما تقوليش ديك الكلمة اللي قلتي باش هبطتي. عرفتي؟ اسمحي لي عافاك غنقول لهم واحد الحاجة. شوفوا دابا ندير لكم واحد الفيديو وغنصور لكم واحد البلاصة. شتي هاد الذهب هذا اللي تيتعلق لهاد العروسة، شحال من وحده كتقولب اصلا في هاد الذهب هذا، دايرينه حدا صحاب الذهب. تصوروا بغيتي تشري هذا شريه، بغيتي تشري هذا شريه، وكيبان بحال الذهب نيشان، يعني دوك الدباج الكبار ديالهم، دوك السناسل الكبار ديالهم داك الشيء. فاختي ملي تبغيو تشريو سيروا معاهم للذهايبين، نتوما رجليكم برجليهم. هادي نيت يعني هادي نيت البنات نيت اللي ناويين ولا في عقلهم انهم يجيو هنايا ولا كذا، ما عندكم فين تجيو، كل واحد النصيب ديالو المكتب ديالو، ولكن فكري مزيان وعرفي راسك فين تحطي رجليك عادة حطيها، يعني ماشي حتى سميتو تقولي اش داني ولا لا، يعني ما كاينش اللي كون كان شي واحد غير يرد لك العقل ويقول لك هاد ديري وهاد ديري ويوريك الطريق ويقول لك ويبين لك الحياة كيفاش لا ما كاينش، فهمتي؟ من غير والديك، والوالدين بطبيعة الحال مشاو شكون صافي. ولكن كره ما الحمد لله. سمعتوش نهى، كره ما سمعتوش، واخا يقولوا عباد الله ما يسمعوش، خاص حتى تيجربوا عاد تيندموا. هذا هو المشكل ديالنا حنا. بصح هذا هو المشكل بطبيعة الحال، عندك الحق والله. صافي من بعد هذاك الذهب وكذا، والله قسما بالله ما هضرت عليه، ما هضرتش عليه، صافي سكت مع كثرة الصدمة ومع سميتو. كنت غادية للمغرب ديك الساعة، قلت غزلان سكتي حتى تنزلي للمغرب، وديك الساعات ديك الساعات واش ديك الساعات كنتي حامله ولا كان عندك الاولاد ولا لا شنو؟ ولدي كانت عنده عام. بيتي ما بقاش، قلت لك ولدي كان عنده عام ديك الساعات فاش نزلت للمغرب، يلاه قفل عام ونزلت انا للمغرب. صافي فاش مشيت ما عاودتش لخالتي، ما قلت لهم والو، حيتاش عارفه باللي ما غاديش يديروا شي ردة فعل ولا ما غاديش يهمهم، فهمتوا؟ يعني انا نزلت بغيت غير مع كنت مريضه وكان باديني داك الاكتئاب، ومع ولدت ما معايا حتى شي واحد، ما جلس معايا حتى شي واحد، لا عائلتي ولا حتى شي واحد ما جلس معايا حتى نهار، ما جلسوش معايا، يعني شوية صعيبة، يعني ماشي سهلة كاع. صافي مرضت في صحتي، مرضت في وليت كنشرب الدواء غير باش ننعس. سمحوا لي سينا، خليني نهضر ولدي. واش دابا عاد كتجيك الهضرة نتايا؟ ني شنو بغيتي؟ يلا سربي. عطية شي حاجة في يديه ياكلها ولا شي حاجة باش يسكت. ما بغا والو. انا دابا شنو بغيتي؟ يلا قولي شنو بغيتي نعطيك. دوي. رحمك الله مامي. الحمد لله. هاتي. لا هذه الخميره ما دير بها، هي الشكلاط. هاك الشكلاط، هاك الشكلاط. صافي سينان، هاك هاك، شوف هذه زوينة، هاك صافي. وخليني اولدي دابا راه ماشي كنهضر مع صاحبتي ولا كنهضر. هاك هاك، الحمد لله. هاك قلت لك اختي حسنه سمحوا لي والله، هادو هما الدراري الصغار اللي عندها الدراري الصغار، هذه هي حالتها والله العظيم. صافي انا مشيت للمغرب، المهم دوزت ديك الوقيته صافي، دوزت داك المدة اللي عندي، رجعت. فاش رجعت. اصلا فاش مشيت للمغرب، ها هو مشكل عاوتاني ديالي بيني وبينه. فاش مشيت للمغرب كنت كيما كنقول ليه شوف ولد الناس، انا راه خاصك تصيفط ليا المصروف ديالي، سنان راه خاصو حليب ديالو، خاصو les couches ديالو، راه ما يمكنش عائلتي هما اللي صرفوا عليا، ولا راه انا راه جاية زعما راه انت اللي كيصيفط. دابا كيمشي عند خوه كيقول ليه راه دابا خوه كيعطيه الفلوس تبارك الله، كيقول لها مرتك ها شنو، حتى قبل ما يمشي عطاوه والديه الفلوس، قال لي غزلان. سمحي لي عافاك نهى، ملي هاد الداب هذا ديالك صدق مزور وهذا، هذيك بنت خالتك ولا بنت عائلتكم ولا بنت جيرانكم اللي لاقاتك به، حتى هي ما قلتي لهاش؟ لا، ما بقيتش كنهضر معاها كاع، ما بقيتش كنشوفها، ما بقيتش كنهضر معاها، ما صافي العلاقة بحال قلتي تسدات، ما بقاتش بيناتنا علاقة، يعني صافي ما كل واحد شد طريقه، كل واحد نمرتها. وهذه باش عرفتيها انت ما باعتكش، يعني ما عرف باش عرفتيها زعما ما خداتش عليك فلوس، ما خداتش. ما نكذبش عليك ما عرفتش، والله ما عرفت، انا ما نقولش لك اياه ولا لا، ولا انا ما عرفتش هاد القضية الا كانت شدات عليا الفلوس وانا ما فراسيش، ولا دارنا ما فراسهمش وكذا، راه حسبي الله ونعم الوكيل فيها. تمام. الله فيها. صيداتكم مشات. والله ما فراسي قسما بالله، ولا انا راه كنحمد الله وكنشكرو انني غا والديه معايا مزيانين، اما كون كان هو ما مزيانش ولا والديه حتى هما خايبين معايا، دابا فين نكون انا؟ شنو غيكون واقع ليا؟ ما لا انا لا ولدي. ولكن عرفتي راه كنجلس حتى كنعيا وكنقول الحمد لله الحمد لله. غير دابا حتى الجلسة اللي باقا هنا، الجلسة اللي باقا راه على وجه ولدي وعلى وجه شيخي فقط، حيت الشيخي مسكين جا عرفتي بقى لي مسكين رجليا ويبوسهم ليا يقول لي الله يرحم لك، وانا راه مشيت للمحكمة وكلشي، في الاخر قال لي عافاك غير تنازلي على الدعوة ديالك، انا لاي حاجة تحتاجيتيها، بغيتي تنزلي للمغرب، بغيتي اي حاجة بغيتيها انا نديرها لك. هو نسايه، غير ما تحيديش لينا ولدنا، غير ما حفيدنا ما تحيديش لينا، ما ديش لينا المغرب، ما غنبقاوش نشوفوه. ما الا كان هكا كيدير ليا باش انا نحن وهو عنده شي نيه اخرى والله اعلم، انا ما عرفتش، انا غير عز عليه مسكين. كون شرطتي كون قلتي لهم الا بغيتوني كونوا عيالات، عارفه راسك ما عندك سند في البلاد، السند هو الله، عارفه ما عندك فين ترجعي، على الاقل حتى ولو تبقاي هنا غادي تقولي لهم هاد الدار غادي تكتبوها ليا بسميتي. هي راه انا نقول لك راه انا شرطت عليهم، قلت لهم انا الا بغيتيني نتنازل لك على الدعوة، ولا بغيتيني نبقى هنايا ولا شي حاجة، راه عندي شروط، حيت انا ماشي بوحديتي، انا كون كنت بوحديتي قسما بالله تنهز حوايجي ونزيد ما تعرفوني حتى فين هزيت الراس، ولكن انا ولدي هو اللي رابط ليا يدي هاد الساعة ونتايا قلت لي على وجهك، قال لي دابا غا طلبي اشنو بغيتي، قلت لي اولا داري تكون ديالي انا ولدي، يعني بحال قلتي كيفاش كيقولوا ليها، يعني نضمن ضمان الضمان ديالي بلي انا راه ماشي شي نهار غتجيو تخرجوا ليا حوايجي ولا تخرجوني ولا تجريو عليا ولا شي حاجة، فهمتي؟ قلت له اي حاجة احتاجيتها ولا احتاجها سنان ولا شي حاجة في الدار ولا شي حاجة راه على رقبتك نتايا، دابا انا بحال قلتي على سميتك نتايا، على ذمتك نتايا، انا ما كنعرفش ولدك، انا ما بقيتش كنعرف ولدك، انا وولدك سالينا. حتى داك الراجل ماشي دار شي حركة ولا شي راجل زعما ناوي يبقى زعما يحافظ على دارو ابدا، ماشي داك الراجل عادي من المسؤولية بهذا المفهوم هذا، عادي من المسؤولية. ما راكو ما كانش باهم ما كانتش امو حتى هي، راه قسما بالله اختي حسنه الا راه ربي اللي غيكون عالم بينا، ربي اللي غادي يكون عالم بينا. وانا راه قلتها لكم وخذوها هذه قاعدة، الرجال اللي تيجيو عن طريق شي وحده شي وسيطة باش يتزوج بها في المغرب وما واخداش بنت بلادو، بنت بلاد الا ما تلاقاش بها هو شخصيا ولا ما قلبش عليها هو شخصيا ولا ما تلاقاهاش في شي بلاصة او لا هبط المغرب وشافها او لا جات هي هنايا تخدم وهذا وشافها وبغاها، طريقه الزواج عن طريق وسيط، داك الولد تيكون ولد مو باه خروف ابويه انا كوزوسو. هادي دير هادشي، هادي ديروها هنايا في جبهتكم كاع على هاد البنات هادو اللي بغاو يطلعوا، ولا كاع هاد البنات اللي طلعوا ونيت نفس الشيء عايشين. وشوفي هاد الكلام ديالي انا 100% ما فيهش حتى 99%، 100% تيكون فيه شي حاجة والديه هما اللي مقودينو ووالديه بغاوه يولد لهم الولد الحفيد والسليم. لا عرفتي شنو حسنا سمحي لي، وفيه شي défaut، c'est sûr فيه défaut اللي حتى جسديا ما فيش ال défaut، راه في المخ ديالو ولا عنده شي بليه. لا هو لا شوفي انقطعك الله يرحم لك الوالدين سمحي لي، هو راه مريض. راه الراجل راه واقيلا مريض يعني مسطر ولا ما عرفتش اش واقع ليه، حيتاش الواحد فاش كيدير يكمي فاش كيشم داك الشيء وكيزيد عليه الشراب من الفوق وكيدخل عليك للدار هو جالس يعني الجثة راه قدامك، ولكن العقل راه ما كاينش. كتهضري هادشي اللي تنقول حتى كتهضري حسنا معاه. قالتها شي حد اللي جاي يعني راه فيه شي défaut. اجي هادشي اللي اجي خصكم علاش ما تعرفوا. تقولي لهمش هذاك الذهب ديالك كله تجبديه وتديه، تقولي لهم ديتو هنايا للذهبي وقال لي هاد الذهب هذا كله فالصو، حتى هذا غادي نزيدو في الدعوة وغادي ندخلكم كامل الحبس قلتها ويولدوا لك ذهب جديد. قولوا خذوا والله خذوا حتى قلتها لهم. بيديكم. صافي يا ولدي سير، الله يرحم لك الوالدين. والله ولدي حتى راه ما باغي والو، انا عارفك غا دابا شتيني كنهضر. سير. كونوا عيالات ونص وما تردوهاش للبكا والاكتئاب وناخذ الدواء ونشرب. non صافي اختي. لا انا والله شتي داك سميتو كاع ما بقيت كاع بالعكس انا دابا عايشه حياتي انا وولدي عايشه بخير وعلى خير. شتيها هو فايتني وعطيني اتساع، كنحس براسي مزيان انا وولدي، فهمتي؟ ولكن انا واش كتبوا لك انا الدار؟ دابا واش كتبوا لك أنا الدار ولا لا؟ لا مازال. شوفي انا هادشي مناش خايفة، انا بغيت ندير الاحتياطات ديالي، بغيت انا علاش طلعت معاك في هذا ال live وعلاش عاودت المشكل ديالي ومشاكل ديالي، بغيتكم تنصحوني شنو ندير. انا دابا سنان ولدي بغيت ندير الجنسية وبغيت ننزل المغرب، بغيت ندير العقد مغربي، وسنان حتى هو ندير ليه الجنسية المغربية، حيت هو تركي دابا ماشي مغربي، يعني مازال ما دايرش ليه الجنسية المغربية، ولكن هو ضد هادشي كامل. قال لك لا انا ما باغيش، بحال قلتي تقلب عليا، قال لي بحال شد معايا الضد، فهمتو؟ قال لي العقد المغربي ما تحلميش به، ما تحلميش بداك العقد المغربي انني نصايبو ليك، وسنان تركي ماشي مغربي. وانا قال لي انت نهار ديري قال لي الجنسية، نهار ديري قال لي الجنسية، قال لي ما انت هذيك البلاد نسيها، انت كتسمي تركيه صافي، انت ما بقيتيش مغربية، فهمتي دابا شنو العقلية ديالو؟ يعني نهى واحد الحاجة، عرفتي الناس فوقاش تيشرطوا؟ سمحي لي حسنا نقد نهضر ياك؟ عرفتي شنو؟ bien sûr، خذي راحتك. شوفي نهى، الناس فوقاش تيشرطوا؟ المراة قبل ما تتزوج تتشرط على الراجل باش دابا هذا المشكل ديالك عاود حيت وصلتي للطلاق، عاود كان خصك تشرطي عاد ترجعي للدار، عاد ديري لهذا، كان خصك تشرطي عليه بزاف د الحوايج، مثلا يكتب لك الدار وبان غادي ديري انت الجنسية، يدير لك الجنسية وديري لولدك، كان خصك تشرطي عليه كيما باش عاد هذا. دابا شنو؟ واش غادي يقبلوا لك؟ لا قبل ما نقاطعك الله يرحم لك الوالدين، انا دابا راه عندي الوقت، يعني راه هادشي كامل اللي كتقولو يمكن ليا نديرو دابا، يعني يمكن ليا دابا، ماشي عليه هو، انا كندوي لك على هو راه بطبيعة الحال ما قابلش، يعني ما هادشي يقدر، هادشي راه نقولوا لعائلته، نقولوا لشيخ. شيخك اللي دابا انت ديري ال chantage مع شيخك. انا نقول لك اولا، ثانيا نقول لك واحد الحاجة، العمر ما تنعرفش شكون اللي هذا، الا مات شيخك غدا راه غادي تكوني في الزنقة، يعني هذا شيخك اللي واقف معاك ما حدو حي، هذا الشيء اللي غتبقاي تشرطي على كل شيء، لان ما تنعرفوش راه هذاك اللي مزيان هو اللي تيمشي الاول. انا نقولها لك، غدا يمشي شيخك تبقاي بوحديتك، راه ما كاينش تبقاي انت وديك الراجل، يعني تشرطي على شيخك قول له هذا، لان علاش هما تيخافوا من حفايضهم يمشيو، surtout اللي عنده غير الحفيظ هذا، راه شوفي يحماق على ولده، واخا باش تجي الفلوس راه حتى حد ما تيعطيوك. انا نقول لك راه واخا تيكونوا تيحماقوا على حفايضهم، لان حنا ماشي تركيين، شوفي راه ما تيعطيك حتى حاجة، ما تيعطيش لولدك، انا نقولها لك، فهمتي؟ يعني غادي تشرطي ديري لهم انت ال chantage كيما تيدير لك هو ال chantage، انت اللي ديري ال chantage لهذا، هادشي اللي غادي ديري. انا قلت لك انا تنعرف التركيين مزيان، انت ديري حموك ال chantage. يعني انا بغيت غير زعما انا طلعت غير زعما باش نسمع غير بحال هكا، غير باش حتى انا نعرف شنو ندير، حيت والله العظيم راه تلفت. بقيت دابا واش الدعوة مفتوحة في المحكمة ولا عاد؟ لا الدعوة مفتوحة، يعني هو دابا انا ساني معايا التزام انه ما يوصلنيش، ما يقرب ليا، يوصل ليا للدار نعيط ليه البوليس يجيو يهزوه. مزيان مزيان ملي الدعوة في المحكمة. ساني التزام، يعني فاش مشيت واختي شوفي اللي نطولوه نقصروه، هذاك الذهب ديالك كله اللي مزور وداك الو كتجيني appel، سمحي لي، واش هضرتي معاهم على هذا الذهب هذا ديالك؟ انا جاية قلتها ليهم، ولكن ما هما شي قالوا لك حنا ما فراسناش. حنا ما راه فراسناش. هما اللي داروا لك داك الدرب، شكون اللي غيكون داروا لك؟ الله يهديك، راه ايوا ما عرفتش كلهم. والله ما عرفت انا، هما قال لك نكرو، قال لك شفتي ما واش الراجل غادي يدير باش الراجل يدير بلا والديه؟ كلهم في بالهم الوالدين هكا ديال تركيا بحال هكا. انا مع قلت لكم داكشي زعما اللي قالوا لي زعما احنا ما في خبرنا حتى شي حاجة. شوف اختي انا نقول لك واحد الحاجه، انت راه ما عندكش القيمه. انا نقول لك راه ولدك اللي دابا عنده القيمه، راه ولدك اللي داير لك القيمه. يعني عندك واحد la carte، تيقولوا la carte، هذيك الكارطه اللي عندك واحد الجوكر هو ولدك، هو اللي غادي تستغليه باش ديري لهم ال chantage. اما ما عندك حتى حاجه، راه غدا ولا بعد غدا قلت لك غير تبان لهم ياخذوا ولدهم مثلا، ما عرفتش شنو طرا، وياخذوا الحفيظ ديالهم، والله ما يعقلوا عليك. انا نقولها لك، يعني ديري شي حاجة اللي ديري لهم ال chantage، اما ولد زعما تعطوني اما ما تشوفوش حفيظكم. هذه هي la solution، انا نقول لك. ولكن ما تسنايش، ما تبقايش جالسه، ما تبقايش، فهمتي؟ لا انا والله ما جالساش، راه كندير اللي في جهدي تاعي. انا راه انا حتى كملي كملي. قلت لك حتى الخدمه بغيت نخدم وبغيت كلشي، بغيت نخرج نخدم وكلشي، ولكن حاليا ولد ونقد زعما الامور ديالي، فهمتي؟ ما بغيتش نبقى غير جالسة في الدار ونتسنى ونبقى نفكر، والتفكير ما غادي غير كنمرض غير في راسي. ولكن حاليا ما يمكنش ليا، سيران باقي صغير، ما عندي اصلا فين نخليه، la crèche ما كايناش. انا قال لك على 4 سنين وكي غندير ليها؟ يعني القضية صعيبه، ماشي تا سهلة زعما نخرج نخدم وداكشي، ما كاع ما نديها في، راه ندفع نيت ان شاء الله الجنسية وهو كاع ما يهمني. لك باش تاخذي الجنسيه؟ دابا انا دافعه، ولكن كنتسناهم غير يقبلوا. دفعتي الجنسيه؟ دفعت. دفعتي الجنسية ومشيتي رفعتي دعوه الطلاق في المحكمه؟ ولكن ماشي رافعه دعوه، هو دايرة ليه التزام انه حيتاش الدعوة انا تنازلت عليها فاش جا شي. لا صاحبتي، كون غير حيتاش الا مشيت دفعت الجنسية راه ما يقبلوهاش ليا، حيتاش ما غاديش يديروا لي، حيتاش انا دافعه الدعوه، فهمتي؟ حيتاش عندي دعوه في المحكمه. وديال من هذا الالتزام هذا اللي دايرة له انت يا صاحبتي؟ عند البوليس فين نسينا الالتزام. ايوا راه البوليس راه هي المحكمه، واش حساب لك راه غادي يشوفوا لك واش عندك شي مشكل معاه، وغادي يديروا لك بحث وغيديروا وما كتشاوروش وما بقى لك والو تاخدي الجنسيه. بنت الناس، خليك بعدا غير تاخدي ديك الجنسيه، حيت الجنسية راه الراجل هو اللي تيعطيها، راه ماشي الدولة اللي كتعطيها. فهمتي؟ ويكون خير ان شاء الله، يكون خير. ان شاء الله. يكون خير. دابا شتي راه ولاو في القانون، ولاو تيشوفوا اي سبه، ولاو تيشوفوا لك ابسط سبب باش ما تعطاش ديك الجنسيه، حيت هما براسهم ما باغينش تبقى تعطى هاد الجنسيه. فهمتي؟ إيه. يكون خير، يكون خير ان شاء الله، يكون خير. غير عافاك شي دعوه في المحكمة ولا هذا غير évitez دابا، فهمتي؟ السيد اصلا راه بلي راه ما غاديش يحيد لك البلية في يومين 3 ايام، اللي فيه شي بليه راه فيه. بطبيعة الحال، ويلي على داكشي. غير حاولي في هاد الفترة هذه ارتاحي وما ديري حتى حاجه، خلي تتاخدي الجنسية ديالك. صافي ان شاء الله، الله يعطيكم شوفي الستر. l'avantage انا تنقول لكم l'avantage ديال الجنسية غير كتحميك انك جالسة في هذه البلاد هذه بلا ما تبقاي كل مرة كتجددي في ديك الاقامه. اما راه بالاقامه راكي كتبقاي هنايا جالسه، فهمتي؟ راه عندك ولادك وهذا، راكي كتبقاي جالسة معاه هنايا. اما الجنسية كتحميك، صافي ما كتبقايش عاد كتبقاي كتحمقي راسك كل مرة وجددي كل مرة وهذا. ولكن ملي كاين هذا المشكل هذا يعني السلام عليكم. وعليكم السلام. وصل البوليس و surtout فيه متعاطي وفيه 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 وفيه، ما نعرف. السلام ما شاء الله. عليكم في حبيبتي، وعليكم السلام اختي. نهى حبيبتي، تتكتبي لي في الخاصة نهى، نشد اختي نمرتك التليفون نهضر انا صافي ان وياك. شاء الله، شكرا لكم بزاف وسمحوا لي. نهى، بغيت غير نسولك واحد الحاجه، واش الفلوس واش تيتقدى لك الحمو ولا تيعطيك في يديك؟ هادشي اللي بغيت نسولك. لا، كيتقدى ليا براسو هو، ما يعطيكش. ما عندكش تحت منك حتى حاجه؟ لا، ما يعطيكش هو في يديك، من غير شيخي مسكين هو اللي كيدق عليا بحال هكا من كل وقيته، بحال هكا كيكون مسالو شي حاجة كيجي كيعطيني ديك الامانة ولا كل مرة وشحال كيعطيك، صافي. اما هو ما لا لا عندوش تنهضرك على شيخك. لا شيخي كيعطيني مسكين. والمهم زعما ما عرفتش انا شحال هذا، ولكن حتى باش تكوني تتهضري معها انا بغيت تبقى تعطيني، تكون غير يديك في يديك الفلوس، واش فهمتي؟ حتى هذه تقدي تشرطيها على حموك، لان ما إيه، نبقاش لا، نسعى لا. دائما كل نهار عليك، واش فهمتي شنو؟ لا هو مسكين كيتقدى ليا، كل مرة كنصوني ليه كنقول ليه اش خاصني واش خاصني واش خاصني، مسكين في البلاصة كيجيب ليا ديك التقضيه، ومن الفوق كيعطيني داكشي اللي قسم الله، كيعطيني داكشي اللي قد عليه مسكين، راه كيعطيه ليا، يعني ماشي زعما ما كيعطيش ولا لا. انا غندخل. والمهم الله واش يسلمك. راجلك مبلي بشراب ولا الكارو ولا الحشيش ولا شنو؟ ما تقوليش اختي ديك الكلمات غادي تقطع. داكشي قولي واقيلا المهم. باش نزلت قبيلة. إيه، دابا هو مبلي بهم سمحي لي. مزيان. صافي بلا ما مبلي تبقاو بيه. تقولوا هاد الكلمات هادو ديال هاد مبلي وصافي مبلي. صلبة. واش تكون كاع ما كتكبسوا يا بكلشي. البنات. تحياتي. قلت لك بكل شيء، لا بالبيضه لا ب شوفي هذاك غديري معاه غير سياسة صاحبتي، بلا ما تشدي معاه الضد، راه هادوك كيبغوا غير السياسة، غير تبتيه شوية هكذا وشوية هكذا تاخدي، ماشي direct المحكمة. طلعت لا باش انا نمسح ما هاد انا البنت ما عنديش مشكل، ولكن انا ماشي السلام خايفة على عليكم راسي. خويا عبدال. انا راه فيا ما نسيس معاه وكل شيء، ولكن راه الراجل بحال سمعيني. قلتي راه سميرة واخا اسمحوا لي، فيبرا اسمحوا لي اختي اسمحوا لي عافاكم، خليو السيد ينصح السيدة. شكرا للمداخله ديالك، اللي ما عرفني اللي ما عرفها يخسرها، اللي ما عرفك اختي يخسرك. الله يكبر بك، الله يحفظك. تفضل اخويا عبدال حيت خصنا انت نقطع. شوفي هنايا في تركيا ما تبقيش خايفة على انك راه ما بقاش داك مشكل فحال قبل، على انك تلا تفارقتي معاه غير يقدروا يردوك، ما بقاش داك مشكل. دابا كاينين منظمات يقدروا يعاونوك و des organisations وجمعيات هنايا، فهمتي، يوجهوك في السر بلا ما تدخلي للطريق ديال القانون وداك الشيء، حيت déjà غتبقى عليك traçabilité ديال المحكمة. انا سمعت situation ديالك، خص يكون عندك بعدا des preuves، لا عندك des preuves على ان هاد السيد il se drogue وداك الشيء. يكونوا عندك هكا des preuves تحطيهم de côté، ما تحطيش في تليفونك، ديري شي carte mémoire شريها. شريها، جمعي فيها les preuves وخبعيها، الله يجعلك تشديها ديريها في سكوتش، كل مرة سكوتش وتلصقيها تحت الثلاجة. السيد راه مشى ما بقاش تيجي، راه عطاوها بان ديك uzaklaştırma عطاوها ما تيقربش ليها، راه المحكمة عطاتو باش ما هي هو دابا هو راه ما يعني عايش ما معايا. عطاتك عدم الاعتراض، ولكن ما تنسيش واحد الحاجة، انت قلتي راكي باديه في la procédure ديال الجنسية، ياكي؟ آه. La procédure ديال الجنسية كيخص يكون داك الطرف من ديما معاك، وخصك تسايسيه غير بالسياسة والاخر، فهمتي؟ آه، فهمت. انت داكشي اللي قالت لي كيعنفك او داكشي اللي لا؟ قالت لي حتى ديك السيدة الله يجازيها بخير، قالت لك زعما كلشي غاب. انا هاد دابا المشكل اللي عندي اخر هو دابا هو بحال قلتو شوية فيبره في عقلو، انا وليت ماشي خايفة على راسي، انا راه نسايس معاه وكلشي اجي نقول لك كيضربك ولا انا لا؟ خايفة من لا ما كيضرب لي ما حتى شي حاجة، ما ما كيضربك كيحطش ما عليا والو. يدي، ما كيحطش عليا يدي، عمرو زعما حط عليا يديه ولا. انا خايفة ولكن من عذاب شي نهار نفسي كاين شي نهار يهرب ليه عايشه العقل فيه. ولا شي حاجة، ما عرفتو التفكير ديال الانسان مسطي اش يدير. شوفي ما حدك مازال في هاد البلاد وكاملين يابانجيين ويابانجيات. هاد البلاد عندك الوراق راه غادي يديروا لك الماء القليل، وانتي شتي راسك دابا راه علين je pense غضربي العام الرابع يمكن، ياكي؟ الخامس، انا قفلت العام 5 سنين. الخامس. العام الخامس ان شاء الله يعطيوك الجنسية، حيت حسب اللي سمعت récemment راه على 3 سنين ولاو يعطيو الا كنتي مزوجه. ان شاء الله يا ربي يا ربي داكشي اللي خصك بغيت. غتسايسي معاه. شوفي خويا ما كتعطاش على 3 سنين، ضروري خصك دوز كاينين 3 les سنين. exceptions، كاينين les لا لا exceptions. مازال اي هاي كتدفع لها وكتسنى واحد العام ولا عام ونص تقريبا كاع maximum 5 سنين وعاد كتدخل. انت حاولي الا عندك les moyens تمشي ديري la thérapie، ياكي؟ وإلا ما عندكش انا نوجهك لعند منظمات هنايا في تركيا، تمشي يبقاو يواكبوا معاك، يديروا معاك الدعم النفسي، داك الدعم النفسي من بعد تبقاي تجمعي les rapports، سمعيني. واخويا انا فايته مشيت وكذا، ولكن لقيت راحتي دابا غير فاش بعيد مني وكل شيء، وصلاتي كنصليها وكل شيء، راه الحمد لله هذيك هي ال thérapie واخا ديالي. شوفي راه هادشي اللي كتقولي راه غير كتغطي به على الشمس. ياكي. اما la vraie réalité، حنا كنبغيو نتناساو ياه، ولكن راه ما كنساوش، فهمتي؟ حنا راه الدماغ ديالنا داير فحال ال paquet ديال الاوراق، الا شديتي وكمشتيهم كلهم ما تقدرش ترديهم لل paquet. واخا كخصك خويا تجبد. ديالي ابدال، ميرسي بزاف على المداخلة ديالك. غادي نعطي الكلمة لزهره، من بعدها شيماء، وخصني نقطع. شكرا بزاف اخويا et ravi، وشكرا على النصائح ديالك، والسلام عليكم. تفضلي اختي زهره. سلام اختي، كي دايره؟ لاباس؟ وعليكم السلام، وانت ça va؟ ça va الحمد لله اختي، يسول فيك الخير والرباح. اختي نهى، مرحبا واش أختي. عندك شي وليدات؟ عندي وليد. البنات سمحوا لي عافاكم، باش الا غادي تهضروا على زهره بلا ما على نوره، بلا ما تهضروا على نوره، صافي نوره الموضوع ديالها راه باين. عندكم شي مداخله اخرى ولا عندكم شي حاجة بغيتو تقولوها؟ OK، حيت انايا خصني نقطع، فهمتوا البنات؟ صافي، واخا اختي، صافي. الله يسهل عليكم. تمام اختي زهره، شكرا. شيماء، السلام اختي. سلام اختي حسنه، كيف بقيتي؟ مزيان؟ ça va لاباس. المهم ها الناس كيسمعوك اختي شيماء، هضري. اختي انا كنت عاودت لك ديك المرة في الخاص، وعاودت لك حتى في ال live على اللي وقع ليا، وديكلاريت عند البوليس وداك الشيء، وعاطيني ورقة انا وهو، ومنعوه باللي يجي للدار. ولاني بغيت نعرف زعما شنو هو الحل، ما يعني انا بلا نفقه بلا حتى شي حاجه. ديالي الله يسهل عليك، عاودي لهم المشكل ديالك باختصار شنو كان في الاول باش يفهموا الناس، حيت راه كاينين اللي ما كيدخلوش، وهذا باش كلشي يستافد. الزوج ديالي هذه سنة وانا مزوجه هنايا، ومن نهار ديتو ديما كيتكرفس عليا وديما كيضربني، وحتى ملي كنت حامله ضربتني الوالدة ديالو وتكرفسوا عليا بزاف، وصافي عييت، بقيت صابره صابره، ولدت هنايا، عندي بنيته عندها هي ال kimlik، ما عندها لا passeport لا حتى شي حاجه، وعاوتاني نفس الشيء ولا كيضربني وتكرفس عليا. صافي بقيت صابره صابره، مشيت درت به شكاية عند البوليس، شكيت به. ملي جاو البوليس عطاوني ورقة منعوه باللي ما يدخلش لهنايا للدار، وعطاوني واحد الموقع ديال KADIS، قالوا لي باللي الا جا لعندك ولا تهجموا عليك تعيطي علينا، وعطاوه المنع ما يجيش. ودابا انايا شوفي هذه شحال المدة وانا هنايا، يعني بلا نفقه بلا حتى شي حاجه، ما عرفت زعما شنو هو الحل، شنو غادي ندير. الله يكون معاك، الله يفرجها عليك. الحل شنو غديري؟ المحكمة اختي، البوليس ما غاديش يمشيو يجيبوا لك النفقة من السيد او لا شي حاجه، غتمشي عند البوليس غيقولوا لك خصك. مشيت للمحكمة وجابوا لي المترجم وقلت لهم ها شنو وقع ليا، وراني مشيت عند البوليس وعطاو المنع ما يجيش للدار، ودابا انايا راني بلا نفقه انا وبنتي ومرميه هنايا، زعما شنو هو الحل؟ دخلت عند القاضي وبقى كيترجم لي المترجم وداك الشيء. منين جاو عطا قال لي صافي سيري. منين مشيت للدار لا غدا جاو عندي جوج عيالات من الدولة صيفطوهم، جاو عندي للدار عمرو عاود الاقوال ديالي شنو كاين، باللي ضربني وتكرفس عليه واشنو دالي واشنو دالي، وعمروا لي داك الشيء كامل، وعطاوني عاوتاني هي ورقة فيها واحد النمره، قالوا لي لو وقعت لك شي حاجة ولا جاو لعندك تعيطي لنا هنا، مرضات بنتك تعيط لنا حنا نديوها للطبيب. وقلت لها بالنسبة اختي للنفقه، قالت لك النفقة ما نقدروش دابا، ما عندها حتى شي حل، خاصها تفرد الدعوة عاد يخرجوا لك شي نفقه. وصافي مشاو من تما، ما جاتني لا اخبار لا حتى شي حاجة. شحال دابا هادي باش رفعتوا هاد الدعوة هادي؟ دابا 4 ايام. ايوا حبيبتي راه مازال فين غادي يخرج القرار وفين وفين وفين، راه مازال غادي تسناي على الاقل maximum كاع واحد شهرين 3 شهور. شي 14 اليوم باش وقع هادشي وباش ديكلاريت وداك الشيء، ولكن المحكمة هادي 4 ايام. لا مازال غادي تسناي يا اختي. دابا الا عندك غا شي خويت مات، شي دبيل جات، شي اولا عائلته ما كاينش عائلته حداك تما يصرفوا عليك، يصيفطوا لك شي حاجة. لا يصرفوا عليا، العجوزة براسها ضرباتني، تحمت فيا هي ويا ملي كنت حامله، عرفوني كنسجلهم في التليفون ودقدقوني عصا باش يحيدوا لي التليفون. واش انت في اسطنبول؟ المهم البلاصة اللي فيها كاينين الجمعيات، كاينين الجمعيات راه تيتقولي لهم ما عندي ما ناكل ما حتى حاجة. راه هادشي اللي طرا لواحد البنيت الجزائرية كانت خرجت في ال live، راه شنو سميتو خرجت عند حسنه، راه المهم مشات حتى هي ما كان تيعطيها السيد حتى حاجة، لا فلوس لا حتى حاجة، ومشات دقات عند الجمعية. عرفتي؟ هضري على هذيك ناديه اللي كانت، هضري على هذيك السيدة هذيك الجزائرية كيفاش تمشات عند الجمعيات وتعاونوا معاها. عرفتي شنو ما عندها؟ شوفي نقول لك واحد الحاجة، انا كنت عيطات لي قالت لي راه ما عندي ما ناكل، ما عنديش الفراش، صوري شنو سميتو هذه ال manteau ديالها تتغطى به، فهمتي؟ ما عندهاش حتى تموت بالبرد هي وولدها، كانت في انطاليا. ومن بعد المهم هذا عندها جوج دراري، خدا هو واحد وهي خدات واحد ما بغاش يعطيها الاخر. المهم مشات لاسطنبول، كرات كان عندها شي كما قالت حسنه شي دميل جات هذا، كرات باش كرات ما عندها حتى حاجة، مشات عند واحد الجمعية ومشات عند واحد حتى ال kaymakam. سمعتيني، في ديك الولاية ولا ما عرفتش ديك الشيء. المهم kaymakam تتمشي تتقول لهم راه ما عندي ما ناكل، ما عندي لا ما عندي ما ناكل، انا وولدي راه تنموتوا بالجوع. ومن بعد شنو داروا؟ جاو شافوني، تعمروا لها الثلاجة وفرشوا لها الدار وعطوها الغطا وكل شيء، وداروا لها يمكن الغاز وهذا، عمروا لها وعطوها الفلوس ومشات تقدات. يعني اللي مشيتي قلتيها لهم راه تيعاونوا. على ما كاين القارة ولا فين هاد الجمعيات ما كنعرفش انا. كاين بنتي كتبي غير في جوجل اختي، كتبوا غير في جوجل، تخيلوا نهار كامل انتم طالعين هابطين في التيك توك، وكتبوا في جوجل الحوايج اللي يفيدوكم، كتبوا منظمات، كتبوا جمعيات حقوق الانسان، كتبوا راه يخرجوا لكم العجب اللي يخرج لكم تمايا. سيري عند المختار اللي حداكم تمايا في ديك الحومه، عاودي له على الظرف ديالك وعاودي له على مشاكلك وقول له بغيت لي يعاوني، وجهني فين نمشي. بزاف ديال البلايص كاينين، ديروا السول على راسكم. كيتعاونوا هنا في تركيا، بلديات عامرين بالحوايج وب les fauteuils وبالحوايج ديال الدراري الصغار والحوايج ديال النساء والبطانيات والفراشات وداك الشيء، كيتعاونوا. وراتي تهلا قلت لك عطاوهم الفلوس، عطاوها الفلوس باش تقدات. تصور حتى داكشي اللي بغيت اختي مصيره انا وبنيتي وصافي، واخا ما يعطيونيش غير يتقداو ليا، غير يجيبوا لي ما ناكل انا وبنتي. اختي غير سيري عندهم، شوفي سيري الولاية، سيري لهذا. المهم كما قالت حسنه سيري عند كلشي، سيري بداي بالمختار بعداك. وكاينين الجمعيات. باقا لك الاقامة شيماء؟ باقي لاختي 3 شهور دابا، كيقول لي راه تسالى لك غادي نصيفطك بحالك وغندير لك البنت. عندك البنت ما يقدش يصيفطك، فهمتي؟ يعطوك الاقامة. انت اصلا عندك دعوه في المحكمة ما غادي يديها لك حتى حاجة، وقولي هادشي هذا وزيدي قوليه وسيري للادارة. عمروا لي هادشي كامل، قلت للقاضي والله يدير تا ولد خير. انتم كتشوفوا وكتسمعوا، امين، راه الله يستر وصافي. هيا موناليزا شنو قالت لك؟ قريت. شوفي البنات راه تبارك الله راه كاينين اللي عارفين. هي قالت لك سيري ال kaymakam راه تيديو تمايا وهذا وهذا. وميمه اختي قبيلة طلعتي ما هضرتيش، طلعي تفضلي تبارك الله عليك. غطلع اختي طلعي. البنات شكرا لكم بزاف والله، وسمحوا لي الا non حبيبتي كثرت عليكم الهضرة. non اختي non، حنا كلنا لبعضياتنا هنايا. الله يسهل عليكم والله يفرجها على كل بنت يا سيدي يا ربي، عالم بها غير الله. غير تيقي في راسك، تيقي في راسك وما تلاشايش وتواصلي معايا ان شاء الله حبيبتي. ان شاء الله ان شاء الله. يلا خليت لكم الراحة هاد الساعة. يلا كبيده ديالي الله يلف راسك بزاف. الله ينصرك عليهم. يلا بسلامه. بسلامه. شيماء اختي، الله يدير لك تا ولد الخير. اولا الا بغيتي توجهي رسالة للبنات تيتعاونوا معاك هنايا وهذا تفضل. دخلات عندي واحد السيدة من الفيسبوك تواصلت معايا وقالت لي نعاونك وداك الشيء شوية، ولات قالت لي صيفط لي الحساب، انا ما عنديش. عاونتني واحد السيدة صاحبتي وهي وراجلها تركي، داوني فتحوا لي الحساب بسميتي، عندي التاريخ فوقاش حسبته فوقاش حليته كلشي عندي. وقالت لي نتعاون معاك داكشي، ولات عاود صيفطات لي قالت لي صيفط لنا الموقع، راه البنات بغاو يجيو عندك للدار يتاكدوا. صيفط ليها الموقع، قلت لها اجي اختي، وصورت الوريقات ديال الشكاية اللي عندي ديال ال kimlik ديالي كلشي وصيفطوا لها، باش زعما يتيقوا بيا، حيت بزاف الناس ما كيتيقوش، كيقولوا لي كيكذبوا اولا كينصبوا. وفي التالي ما ولاتش كاع تواصلت معايا، صيفط لها كلشي وصافي، ما ولاتش كاع دخلت لعندي. عافاك اختي نزل حسنه واخا تنزليني ما عرفتش. انا غادي نهبطك واخا حبيبتي. واخا يلا الله يسهل عليكم. اولا ماشي لاي واحد كيتبارطاجا l'adresse et localisation، تمام اختي؟ انا لا صيفطتها لها، قلت يمكن ما تاقتش بيا، صيفط لها باش تاكد باللي راني زعما ما كنكذبش. شكون اللي قال لك هذيك بنت بعدا كاع ولا ولد ولا شنو مالكم كتحماقوا؟ شكون اللي معايا اوديويات كتهضر معايا اوديويات اختي، وانا قلت زعما يمكن ما تاقتش بيا، صيفط لها باش تثق بيا، وصيفط لها حتى l'autorisation ديال الدار، قلت لها بغيتي تجيو عندي اجيو عندي للدار، وزعما وصلت لها الورقات ديالي باش عندي الشكاية انا وراجلي كلشي صيفطو ليها، وبالتالي ما تواصلتش معايا. لا اله الا الله، انا ما كنبقى ما نقول انايا، و surtout ملي بنادم اللي تيبقى كيبحث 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 بحال اللي باغي دير شي حاجة وفي الاخر ما كدير والو، راه المرض بعينيه. غد قادر دير شي حاجة صافي دخل داكشي والله، ومش ما صيفط لها الادلة كاملين باش تطيح لي والو، ما هضرتش كاع معايا. الناس اللي في انقرة اللي يقدر على شي حاجة يدخل عندها السيدة هادي وتعاون معاها. الله يرحم الوالدين. كيف ما قلت لك اختي، راه تقدري راه تمشي تعاوني راسك براسك غير مع البلديات اللي في تركيا هنايا في انقرة. المشكلة اختي حسنا ما كنعرفش انايا، ما كنعرفش فين نمشي. شيماء شوفي اختي، سمحي لي واحد الحاجة، كيما كاين المزيان في هاد التيك توك كيما كاين الخايب. كاين شي ناس تيستغلوا الضعف نتاع شي وحدين وعم الله شنو تيديروا. فهمتيني شنو بغيت نقول؟ يعني عافاك سيري كما قالت حسنه، راه عندك مخك، عندك هذا ما واش قرية ولا ما قرياش، تتعرفي التركية راه تقلبي. قلت لك هذه جزء ما كنعرفش. سيري ما غير ديري الترجمة translate ولا ديري غير بالاشارة، راه تيعرفوا عباد. واش فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ راه تيعاونوا، هذه كاينه. قلت لك هذه جزائرية مشات وقلت لك كانوا تيموتوا بالبرد وعمروا لها الثلاجة وفرشوا لها الدار وكل شيء، يعني راك تيعاونوا. ما تسناش من شي واحد عادي يبقى يقول لك الو يبقى يتفشش عليك على ود 2 فرنك. انا سمحوا لي هادشي، سيري لراسك راه تعاوني راسك وتحركوا. واخا اختي الله يجازيك بخير، الله يرحم الوالدين. لان عرفتي شنو اختي شيماء، راه عباد الله ما بقاوش كيبغيو يعاونوا. علاش؟ كاين اللي تيكذب وكاين اللي تيسرق وكاين اللي هذا ما تيتيقوش. وحده كتخنزها على كل شيء، كيلقاو وحده كتكذب كيقول كل شيء بحال بحال هكا. يعني خصكم تعرفوا بان ما بقاوش عباد الله باغيين يعاونوا وصافي. هادشي اللي كاين. نيسا غنطلع هاد الناس هادو 2 دقائق وغادي نمشي بحالاتي. اختي لبنى السلام. لبنى لبنى السلام عليكم. وعليكم السلام خويا صلاح. ça va حسنا؟ ça va خويا ديالي وانت؟ الحمد لله يا ربي. مرحبا خويا. كاش خديمه كاش؟ نعم محتاجين خدمة الى بغيتو. فين كاين اخويا؟ في فندق زاد. فندق زاد؟ شحال هادي باش جيتي؟ 10 ايام. خويا واش مغربي انت ولا شنو؟ جزائري. شحال وانت هنايا؟ 10 ايام. ايوا ما تلاقيتيش بصحابك جزائريين؟ ما تلاقيتوش؟ تلاقيت بالناس بصح الناس ماهيش كاين اللي مش حاب يدير الخير وكل واحد وكيفاه. تمام. شنو ولكن اخويا ديالي الخدمة هنايا في تركيا الا ما كانش عندك الاقامة راه غير تكرفيس وصافي. فندق زاده قلتي لي ياك؟ انا غير نلقاها برك، نلقاها برك وندير الحل لروحي، فهمتيني؟ سمح لي نسولك واحد السؤال، واش جاي لهنا باش تمشي لاوروبا ولا جاي باش تعيش هنا تخدم على راسك ولا ما فهمتش؟ نخدم على راسي ونروح لاوروبا. واش عارف التكرفيس اللي غادي هذا؟ على بالي تكرفست في 2022 وعاود رجعت. واش ما لقيتيش خدمة زعما في الجزائر وهذا شنو الطموح ديالك زعما انت؟ انت جيتي لتركيا شنو؟ لا نشوف شي خديمه ونتحرك بها لأوروبا. سمعتيني؟ سمعتك. إذا تقدروا تعاونونا في وجه الله. هذا باغي يحرق وداير هاد الطريق وخلاص. je sais pas والله ما عرفتش. mais نداء راه حيت كاينين الناس اللي كيكونوا خدامين في معامل ديال الخياطة او لا في معامل في المكان كيخدموا هكذايا وهما في kaçak يعني في ال noir، كاين اللي كيخدموا. فدير نداء ديالك من هنا، راه كيتبعوني جزائريين واللي سمعنا شي جزائري راه غادي يتواصل معايا اكيد. والله دير نداء ديالك اخويا صلاح. ال compte ديالي راه هنايا، كش واحد هكا يقدر يوجهنا نشوفو كاش خدمة هكا تاع حلال، ورانا ولاد الناس ماناش تاع مشاكل، ماناش تاع في وجه الله، والكاتبة توصلنا بينا. شحال نتوما عندكم الحق تجلسوا هنايا في تركيا؟ 30 يوم. نتوما 30 يوم. كاين دراري مغاربة وكيمشيو لتركيا يخدموا باش يجمعوا الفلوس ودازوا لايطاليا. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. المهم يكرم. خوتي الله يسهل عليكم، الدراري المغاربة او الجزائريين اللي يعرف شي خدمة الاخ صلاح خونا الجزائري راه كاين في فندق زاده، يتواصل معايا او لا يدخل عنده الحساب ديالو. غير عافاكم يعني تكون الجدية خويا ديالي. انا نصيحة ليك من اختك، ما كنتيقوش في اي واحد، وجواز السفر وراقنا الشخصية ما كتعطى لاي واحد. باينة. وفليساتك في جيبك والله يسهل عليك. وضروري خلي لك واحد فليساتك، خليهم لك هذوك خاصين غير بال billet. يقدر un jour تبغي ترجع، يقدر بزاف د الحوايج. ريفينو كيقول لك رجع لبلادك. واش نرجع ندير لبلادي؟ شوف اخويا، شوف دابا عندك والو كاع ما كاين ما يدار في الجزائر اخويا صلاح، كاين ما يندار. ايوا خويا كبرتو لا ما تقوليش عاوتاني ما كاينش ما يدار، ما كايناش كاع الخدمة نهائيا، يعني الواحد كاع ما خدام حتى واحد في البلاد، كلشي يخرج منها ولا différence في la paye différence. شحال كيعطيوكم في الجزائر عندنا 100,000 journée ب 100,000. 100,000 شنو هي ناديه؟ الجزائرية ما تعرف شحال هي من l'euro؟ شحال l'euro؟ ها شحال هي l'euro اللي ضربتيها في l'euro؟ حيت حنا ما تنعرفوش la monnaie جزائرية، يعني شحال؟ واحد لا اورو ولا لا اورو. ها ويلي على النهار ب 1 اورو. ايه ها ويلي ويلي، لا ما عمرني ما سمعت 1 اورو. ها ويلي على النهار 1 اورو، ما عرفتش. اجي عندك شي ديبلوم، عندك شي حاجة ولا ما عندك حتى حاجة؟ عندي حلاقه كوافير. خوتي اللي كاتبين arrêtez de critiquer l'Algérie، واش حنايا اختي حنا واش كنكذبوا عليكم ولا راه السيد راه جزائري واقيلا؟ تفضل اخويا صلاح قول لهم بلي انت 100% جزائري. Arrêtez de critiquer. الو تفضل اخويا صلاح. اشرح لهم، راه حسب لهم راك مغربي ونطلعها على الجزائريين. لا جزائري. وهضر معاهم بالجزائريه باش يعرفوك اخويا، باش يتاكدوا. اصلا راني نحكي بالجزائريه. واش بغيتو عاد راه تيهضر بالجزائريه؟ لا حسنا بلاتي نقول لك، هادو الجزائريين اللي طلعوا دابا وقال لك بلا ما هذا يطلعوا يعاونوا هاد الناس هادو. يطلعوا يعاونوا خوهم. Voilà طلعوا عاونوه. Voilà طلعوا هذا باش تهضروا معاه ويعاونوه. هيا وراهم ولاد بلادي هكاك. حنا الجزائر، شوف حنا الجزائريين وعاوناهم حنا وحسنا، ونتاع ولاد بنات بلادهم ما عاونوهمش، باش ما يبقاوش. حنا راه ما تنديروش الفرق بين الجزائر والمغربي. ما دخلوناش السياسة في الشعب هكاك. وهاد الجزائريين اللي هنا في ال live يطلعوا يهضروا مع ولد بلادهم ويعاونوه. ها هما. انا انسان اللي دخل السياسة في وسط الشعب ما نحكيش معاه. نسيمة، ها نسيمة باينة. انت ما فهمتكش فين، واش في اسطنبول؟ اخويا اهلا وسهلا. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. السلام. صباح الخير كل. صباح الخير. اللي قعدت نعمل في الكيت راه اختي هذاك علاش. رانيا شنو قلتي يا خويا؟ قلت لك قعدت نعمل في الكيت. حلو نص سنة كيما خوك اللي راه مخبي في الدار. اش كيقول هذا؟ شنو قلتي يا خويا؟ ما فهمتش. قلت لك قعدت نعمل في الكيت، قلت لي انت السلام عليكم، انا قعدت نعمل في الكيت في الليزيات هذاك علاش ما جاوبتكش في وقتها. ها ماشي مشكل، ماشي مشكل، تفضل. هذاك ربي يبارك فيك يا خو بخاطرك. الاخ الجزيري هذايا كيفاش ما فهمش خدمة في الجزائر؟ كيفاش واحد يصور نهار في دينار في النهار؟ ما تجيش، ماهيش معقولة. تو انا تونسي لو نتكلم فيك، ثم بلاد واحد يخدم فيها يصور دينار في النهار، un euro معناتها 3500. روح الجزائر تخدم انت معنا. لا لا impossible، لا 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 عايش خويا يهديك الرحمن. انت تو كي تمشي واحد يمشي يا مستقبله مضمون يا ما يمشيش. علاش تخسر 5 و6 ملايين وتقعد مدور؟ واه وراك احنا عندنا توانسة، عندنا توانسة يمشي. طومي شحال ب l'euro؟ ها 400,000 100,000 ب l'euro. نعم 4 اورو، 4 اورو. إيه 3500 3600 فرنك بفلوسنا احنا يا خويا. الله يكلم بيك. علاش تخدم حجام؟ حجام اللهم صل على النبي. 4 اورو في الجزائر تخدم journée ب 4 اورو في الجزائر. لا impossible، انت كي تحجم الراس، كي تحجم راس واحد ما تشدش فيه ربع ساعة تصور فيه 5000، ابسط الحاجات، ابسط الفلوس هذا. لا لا. حجام خويا العزيز، انا تو كنت عند الحجام، شنو تقول لي لا؟ شنو تقول لي لا؟ حلاق في الجزائر انت كنت عنده؟ لا لا لا، انا في تونس نحكي لك. لا، من سبيل المحال واحد يخدم حجام وما يصورش، من سبيل المحال. اما انت طموح للبرة، طموح للخارج، حبيت تشوف دنيا اخرى، الدنيا الاخرى راهي صعيبة. لازم يكون ما عنده شكون يتك عليه، ولازم يكون شكون يدعمه، ولازم شكون عنده شكون يسكن حذاه، يمنعه على الاقل شهرين ثلاثة. تهضر على تونس ما تهضرش على الجزائر. انا نحكي على تركيا، مانيش نحكي على الجزائر ولا على تونس، رانا كلنا كيف كيف، شعب واحد. المغرب، تونس، الجزائر، ليبيا، كلنا شعب واحد. موريتانيا، كلنا مسلمين وكلنا شعب واحد، وكنا في نفس الخندق، كنا عندنا الفقر وكنا عندنا المشاكل وكنا عندنا البطالة وكنا عندنا كل شيء. اما واحد ما يسيبش بلاده كيك ضايع، تخسر 5 و6 ملايين ركوب وتقعد ملوح وتوقف امك كلتين بالشر يا صاحبي. علاش تخلي داركم وتخلي واحد وماكلتك وشرابك ونومك وغطاك وتمشي تقعد تفركس؟ ما تجيش، ما تجيش، ماهيش معقولة بصراحة، ماهيش معقولة والله. المهم ربي ينوب عليك وربي يكتب لك القسم. اما صحيبي ما تطولش، ما لقيتش ثنيه وما لقيتش خديمه، روح شد ولادك. المهم اللي يحب يعاون مرحبا به والسلام عليكم. ربي يسهل لك، ربي يسهل. شوف نقول لك واحد الحاجة، واش انت اين مدينة؟ انا ما فهمتكش اين مدينة، فين انت؟ كاين في اسطنبول. صافي، شكرا بزاف. ديك النهار وحده هادو اللي هذا طلعوا في ال live، شي وحده مشات غير تيتسارى وشدات واحد ال groupe 3 د العيالات ومشاو تيتساراو وتيدقوا على المعامل وخدموا. هادشي اللي بغيت نقول لك، غادي تمشي ما تسنى من حتى حد تمشي عند شي حلاق واش نخدم معاك واش نخدم معاك، حيت عندك شهر د الفيزا ومن بعد شنو غادي دير؟ هادشي اللي بغيت نقول، واش غادي هذا اللي تخدم عنده واش يعطيك contrat travail ولا شنو غادي دير؟ ولا تكون علاش هو يلوج؟ تقسيم، يروح للاقصى، يروح هذاك علاش يلوج على contrat و. خويا شوف نقول لك واحد الحاجة، كل ما عرفتش OK خويا ديالي، شكرا بزاف، ان شاء الله يكون خير. اهلا وسهلا خويا ديالي، برافو والله، تحياتي ليك، تحياتي ليك، كلامك الصميم الصراحة عجبني ال live نتاعك، يرحم والديك. الله يكبر بك خويا ديالي، تحياتي. السلام عليكم. بعثته لي صديقه، هذاك علاش انا دخلت عندك partage. اليف خويا دخلت في معمل. بارك الله فيك خويا ديالي، تشرفت بمعرفتكم، مرحبا والف مرحبا، c'est gentil خويا ديالي. السلام عليكم. باش ندير لك abonner ايديف. سير اخويا هبط عندها وهضر معاه ودير لك ال abonner. خويا ديالي انت درتي النداء ديالك من هنايا، ان شاء الله تلقى خدمة، وكيف ما قلت لك اللي تواصل معايا بغى زعما خدمة ولا هذا راه غادي نكتب لك في الخاص. اختي نورهان السلام عليكم، تفضلي 5 2 دقائق ولا 3 وغادي نقطع انا ال live. تفضلي اختي. نورهان اختي السلام. يمكن حسنة. oui حبيبتي. انا بغيت غير نقول واحد قبل ما يخرج من بلاده يعرف على ما تهضر نورهان هضرات. نقول لك الواحد قبل ما يخرج من بلاده يعرف شنو غادي يربح في برا، لان اللي ضربتو الحسبة تنتخلص ولا تنتخلص، حسبوا بان في المغرب راه الكرا رخيص، عندكم الماكلة رخيصة، كلشي رخيص، ماشي غير يجيو يتلاوح الواحد ومن بعد تيباتوا في الزنقة وكلشي. واش ما لقيناش كاع ما ناكلوا في المغرب؟ عافاكم غير شوفوا فينا تسكنوا، لان السكن مهم والماكله مهمة، باش عادي يمشيو يتكرفسوا في بلادات الناس، لان تركيا ماشي هي اوروبا. اوروبا تتعاون، تركيا راه ما تيعاونوش، راه طلعوا لهم بنادم في الراس. وشكرا. Merci ma chérie. سمعوني دابا اختي نورهان. Oui سمحي لي بزاف من الصوت يمكن. C'est pas grave. انا مزوجه ياكي ومده عامين دابا، وقع واحد النقاش غير بسيط ودابا كنتهدد بالطلاق. يعني واش عندي شي حقوق؟ واش ما عندي بنيته وعندي عقد مغربي وعقد تركي. عندك الاقامة ديالك، وشنو المشكل اللي وقع باش كتهدي بالطلاق؟ غير مشكل بسيط يعني. المهم هذاك خاص خصني نهضر انا وياك فيه، غير يعني واش عندي حقوق ولا لا اختي؟ ما درت والو يعني، ما كانش يعني عندك الحقوق. الا قدر الى راجل ونص يمشي يرفع دعوه ديال الطلاق، راه ما كيقدوش يرفعوا الرجال دعوه ديال الطلاق. هاي تيتفلى عليك، قول له سير اخويا رفع دعوه الطلاق. شكرا بزاف والله. شوفي اختي، شوفي غادي يقول لك سيري سيري دفعي انت، قول له لا انا ما تنعرفش المحاكم، سيري دفعي انت. وكما قالت حسنه راه ما غاديش يمشي، فهمتي؟ وانت عرفتي شنو ديري، وانت هدديه، قول له ماشي تبقى كلمة جوج وشنو سميتو، غادي تطلقني راه غادي نهز حوايجي ونمشي كاع بحالاتي، غير بقاي تهددي انت واخا ما تمشيش، فهمتي؟ وصافي. يلا بسلام. السلام عليكم. ما كنصبروش على n'importe quoi اختي نورهان، فهمتي؟ الزواج ماشي راكي كتجاهدي في يا راه كتجاهدي. راهي ضحكت يا ربي. الحرب راه البارح قلتيها شوية من قبيلة وانتم ما درتش علاش حسنا الحرب. شنو سميتو؟ البحر امامكم، شنو سميتو؟ العدو، لا البحر امامكم والعدو وراءكم. هي هذه ديال تركيا، خصك السلاح، ديك السلاح جاية ديك زعما كرا صعيبة وصافي. شكرا. واش ديما المشاكل ولا غير مرة تيبقى تيقول لك غير سوء تفاهم، يعني ما كاينش علاش، يعني غير حاجة بسيطة. السيد سافر على اساس خدمة، تصدقت صونيت عليه لقيتو في بلاصة ماشي ديال الخدمة، وفاش هضرت قالت لا علاش تغوتي علاش. فين كان؟ فين كان اختي؟ فين كان؟ كان في boîte اختي، فهمتي؟ هو صاحبو زين. شنو فين كان؟ la boîte قهوة صحابني la boîte. la boîte يعني كاينين فيها بنات وهذه. فاش بقيت كنغوت قالت لا ما عندكش الحق تغوت. ايوا هذا راه مشكل كبير. غير بلاتي عرفتي شنو حتى يكون عند الوقت الحسنة وطلعي عندها. هذا راه ماشي، هذا راه مشكل كبير هذا. واش فهمتي؟ كيقول لي طلاق، يعني انا ما درتش علاش غنطلق، يعني انت اللي غلط اللي خاصك تعتذر ماشي انا. وراه انت اللي خصك تطلقي زعماك، انا غير تنقول لك انت اللي خصك تغوتي. هو ما كانش. لا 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 بردوا غير تنضحك. شوفي لا زعما اي حاجة واحد يطلق يقدر كان خارج مع صحابه وما بغاش يقولها لك باش مع صاحبه، هو كان مع صاحبه. ماشي اي واحد مشى سميتو يفرح شوية براسو طيب يمكن هو وينشط شوية مع راسو. لا ماشي la boîte، عرفتي شنو تيقولوا لها؟ ما عرفتش بلاتي نقول لك نسيت ديك السمية. تيكونوا ديك العيالات تيشطحوا هما تيدخلوا pavillon تيقولوا له. سمعتي؟ كاينين هنايا des cafés كيديروا فيهم موسيقى، كيمشيو تاع عائلات ليهم. زكريا قال لها ال pavillon. لا لا ماشي العائلات ما كاينينش. لا العائلات سمحي لي ما كاينينش. اللهم يا ربي يا رسول الله. هادشي عندهم هما عادي في هاد البلاد هادي. واش نتوما شوية لاباس؟ علاش واش ما كتشوفوهمش؟ راه كيكونوا داخلين العيالات برجالهم جايين تمايا يسهروا وينشطوا وهذا، ما تكونوش عاوتاني. فهمتي اختي؟ ما فهمتك اختي. بلا ما تبقاو تحماقوا. لا بلاتي نقول لك واحد الحاجة. كاين pavillon، فهمتي؟ وكاين اللي تيديو العائلات، راه كاين الفرق بيناتهم حسنه. واش فهمتي؟ خصها تعرف فين مشى راجلها. كون كانت عائلة مرة معاه. دابا داكشي اللي قلت لك انايا، قلت لك ربما مشاو دوك كافي اللي فيهم موسيقى كيمشيو لهم عائلات هكايا محترمين. لا لا ما تنظنش شايف. المهم هو دور ال cam غير بالغلط، ما كانش كاع غير يقولها لي، فهمتي؟ سمعيني يا نورهان اختي. نورهان واش اختي راجلك خايب معاك؟ لا اختي مزيان، زعما غير دابا فاش تتهدد بالطلاق بغيت غير نعرف واش كاينين الحقوق ديال المراة مغربية. لا علاش غيقول لك نطلق دابا؟ شوف دابا هو غير ما رضاش bien sûr غادي يقول لك ديك الهضرة. خلوني نعطيكم نهضر جوج دقائق ونهبطوا في حالتنا. هو شوفي ديك اللحظة اللي انت حس بحال اللي راكي محاصرة، بحال اللي راكي ما عرف شنو دايرة له، صافي اختي نطلقوا احسن، فهمتي؟ اما ركزي لي اختي، شكون اللي عندها الماء؟ انا سمحي لي كدوشي والله ينعل اللي ما يحشم. اسمعيني ركز اختي على الحوايج، حنا ما تنخربوش عائلات باش بنادم يفهم ال message ديالي انا فين غادي. حنا ما تنخربوش عائلات، اولا من مشكل بسيط نقولوا للناس طالقوا ونوضي في حالاتك كتوضا اليوم الجمعة ودان الظهور عندنا حنايا هنايا، هذه راه ماشي كتوضا. سدي عليا المايك، سدي عليا المايك اسيدي. حتى مع الكوزينة داك التليفون داينو فين ما كنتو غاديين داينو. سدي نورهان حبيبتي، ماشي من اي حاجة نديروها مشكل اختي. ملي تيكونوا الوليدات خاص الراس شوية يتهرس، وخاص الراس شوية يجلس الارض ويحسبها الف حساب عادي لا غيدير شي حاجة. فما فيها باس، راجلك مشى جلس هكا مع صحابو ولا شي حاجة، صافي انت خصك تبيني له بلي راكي تايقه فيه. اختي راهم كاينين اللي تيخونوهم 24 ساعة على 24 ساعة ودايرين راسهم ما شايفين والو ما دايرين والو، صابرين على وليداتهم. علاش؟ حيت كاينين بزاف ديال الحوايج كيشفعوا ليهم. انا راه ما تنشجعش على الخيانة او لا هذا، ولكن ملي كتسمعيها وكتقول اختي ما عندي فين نمشي، با ميت، امي ميته، خوتي كل واحد دار دارو مزوج وهذا وهاني في دارو، ما غيقبل عليا حتى واحد، غيشدوني السيمانة الاولى السيمانة الثانية غادي يقولوا لي اختي طلعوا لنا ولادك في راسنا. اش غندير؟ فين غنمشي يا اختي وانا بنت الناس؟ نمشي اش غندير؟ فهمتي اختي؟ ديري اختي ديها في بنيتك وفي وليدك، وسيري قدي على الحالة ديما تنتي لبسيلو زيزيلو، كوني تنتيا في وسط دارك بافيونا. شكرا شكرا، الله يخليك. بنت الناس غتبغي لك غير الحاجة ديال بنات الناس، ما غاديش نقول لك انا سيري طلقي ويك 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 l'ambulance طيط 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 جيبي له البوليس، لا تنقول جيبوا البوليس على الضرب. لا حاجة اخرى ما غنقول جيبوا البوليس. لا اختي حسنا ممكن نسولك؟ لا كاين شي بغيت نسول انا عليه، يعني داك التهديد ديال الطلاق واش كاين حقوق ولا غيزيدني نمشي نوافق ليه ولا؟ الحبيبة ديالي بنتي قولي له سير تمام، قول له بغيتي تطلقني انا غير حبا ليك حبا ديري شوية ديال السينما وخلي ودفعي له واحد الجملة زوينة في الاخر، بغيتي تطلق OK من حقك، سير رفع دعوه ديال الطلاق وطلقني point final وسكتي تمام. خليها اختي صافي، بغى يمشي يطلق خليه يمشي يطلق، يرفع دعوه ديال الطلاق. ملي كترفع دعوه الطلاق راه القاضي كيسمع لك حتى نتيا، non ها شنو كاين ها شنو كاين ها شنو. انا كنطالب بحقوقي وكنطالب بحضانه بنتي وتنطالب بالتعويض المادي، وهو راه ما غاديش يمشي وغادي يرفع دعوه الطلاق بنتي. نوران نقول لك اختي حسنا واش ممكن نسولك عافاك؟ اختي غير بلاتي نكملها. نوران السيد باش يبغي يطلق يعني لقى شي وحده، وهو ما تنظنش على شي مرة وحده خرج راه ماشي هذا، غير انت ما تحكريش فهمتي؟ ايوا شوفوا دماغكم ما يبقاش يمشي للسلبيات وتبقاو تمشيو لدوك التناوي الخاويين في الخوا الخاوي وكتردوا حياتكم جحيم. وشوية تواقضي لان مرخيه حتى الصوت ديالك مرخي، شوية تواقضي سمعتي؟ راه التركيات راه مواقضين بزاف سمعتيني؟ جيتي لهاد البلاد غير تواقضيت انت. وشكرا شكرا بزاف، الله يرحم لكم الوالدين والله. يلا زين تهلاي لي في راسك حبيبه ديالي ونهارك مبروك، وسيري لبسي وقادي وزيزي صافي. يلا bye bye. شكرا اختي سيلفا. اختي بغيت نسولك على انا اللي كنت طلعت البارح وصدق ال live هبط على وديت الاقامة. اختي كانت تجلت لها la carte ديال الاقامة وميكات ما مشاتش ديكلارات وصدقات تسالات ليها، ومشات من بعد 5 شهور ديال ال retard مشات تدفع ليهم في ادارة الهجرة. داروا فيها قالوا لها كان عليك تديكلاري في سميتو عند البوليس وهذا. المهم عطاوها اجراءات اللي دير، خلصات ديك الجيزيه ديالها ودفعت الوراق على اساس الاقامة زعما التجديد ديال الاقامة. قالوا لها غتسناي شهر، تسنات شهر شهرين 3 شهور ما كاينش جواب. مشات قالوا لها غتعاودي ال dossier من الاول. بقات على هذا الحال المدة ديال عامين. دابا جاوبوها صوناو عليها قالوا لها سمحي لنا راه الاقامة ديالك ترفضات حيتاش ال passeport ديالك قرب يوفى. قالت لهم اودي انا كنتسنى غير ديك الاقامة تعطيوها لي باش نهبط البلاد نقاد ال passeport. قالوا لها لا ما يمكنش حيتاش ال passeport بقات ليه شهر ويسالي. دابا هي وشحال وهي كتخلص في ديك عامين ديال سميتو وهي كتدفع. دابا خافت لا تهبط للمغرب ويعطوها المنع ديال عام ولا شي حاجة، زعما واش ما عندكش شي حل ولا؟ الو كتسمعوني؟ oui كنسمعك. شهر قليله ديالاش هاد شهر قليله؟ انا ما سمعتش ما كنتش اختي سمحي لي. حيتاش بقاو كيجبدوها المدة ديال عامين، وهي كل خطره كيترفض ليها ال dossier وكتعاود، كيترفض ليها ال dossier وكتعاود، وكل ما دفعات كتخلص. كيجيها الرفض، كتخلص ديك المخالفة. لا ما كيجيها لا رفض في ديك عامين، لا ماشي اقامه سياحية. شحال بقى لها فيه دابا؟ بقات ليها شهر. وعلاش؟ واش كاين شي passeport؟ عندها اقامه عائلية. تمام، ولكن ال passeport فيه شهر، كيفاش بغيتي غيعطيوهم هاد الاقامة هادي؟ دابا هي راه كانت تتسنى عامين، هما ما كيجاوبوهاش، فاش كتمشي عندهم كيعطيوها، كيقولوا لها خصك تعاودي لنا سميتو ال dossier من الاول. بلاتي نقول لها حسنا. فهمتيني؟ حسنا، حيت مشيت لها طاحت لها الاقامة وما ديكلاراتش حتى من بعد، حتى دازت شحال عاد مشات ديكلارات وخاصموا عليها وبداو حتى هي هذا. صافي ماشي مشكل، هي راها مزوجه، راه بالعقد ديالها ياكي، بالعقد التركي عندها. بالعقد وعندها وليد. صافي اختي، كانت عندها اختي اول حاجة غادي ديرها راه خصها تمشي تعاود داك ال passeport، تمشي تعاودو. غادي تمشي للقنصليه غتعاود داك ال passeport، ها غادي يشوفوها في القنصليه بلي ما عندهاش الاقامة، ما عندهاش الاقامة غتضطر غتهبط للمغرب، غيقولوا لها خصك تهبطي للمغرب ولا شي حاجة. هادشي الا ما صوبولهاش هنايا، تهبط بحالتها للمغرب، تصاوب وريقاتها وترجع عاوتاني من جديد وتدفع الاقامة. ما يعطيوهاش زعما المنع، حيت راه دابا عامين وهي كتدفع وكترفض لها، بحال عندها عامين ديال سميتو ديال المخالفة. عامين ديال المخالفة، عامين bien sûr غادي يعطيوها واحد المدة، ولكن عاوتاني راجلها غيدير لها ديك القضية ديال التجمع العائلي وغادي ترجع في حالتها. فهمتي؟ بعدا غير تمشي بعدا تمشي بعدا للقنصليه، فهمتي؟ غتمشي لتما راه غادي يقولوا لها شنو غادي ديري وهذا، وهي عامين وجالسه صاحبتي وما دارت والو. راه عامين وهي كتدفع ليهم وسميتو ما كيجاوبوها لا بالرفض لا بحتى شي حاجة، وملي كترجع عندهم كيقولوا لها خصك تجددي ال dossier، وكتعاود تجددو وتتعاود تخلص. اختي غادي تحركوا ضروري، غادي تمشي سيري اختي، سيروا للقنصليه شوفوا شنو غادي يقولوا لكم. هذه راه 100% فيها الهبوط للمغرب وفيها الجزاء وفيها فيزا من جديد، فهمتي؟ يعني ضروري خصها تهبط في حالتها. يلا اختي وتهلاي لي فراسك. شكرا بزاف. شكرا. الله يليك بدا ديالي. يلا bye bye. يلا تهلا فراسكم البنات. خويا الواقع المر اولا الواقعة المرة ولا سلام. السلام. ايوا مالك اخويا على هذا الواقع المر؟ مالنا تنكذبوا؟ واش ادم؟ ادم. ها voilà، راه بديت نعرف الحلقة ديالك. السلام اخويا. عليكم السلام استاذه ناديه. انا ما بقيتش باغي نطلع عندها حيتاش وليتو ماشي حقانيه في شي حوايج. لا ماشي حقانيه، ماشي حقانيه. فاياش ولد الناس فاياش. العالم كامل مزوج. دابا خليني نهضر. الناس تزوجوا في الامارات، تزوجوا في اسبانيا، تزوجوا في الانجليز. اختي غير هذا صحاب تركيا اللي فيهم المشاكل بزاف. ها مدابزين على الاقامة، ها هما مدابزين على الزواج، ها وهي مدابزه على الطيارة وقتاش ترجع. ها بوحدهم. السيدة معيطه لي من الكوت ديفوار هاد الصباح هذا وقالت لي هادشي اللي كتعاودي هنا وراه حنايا عايشينو يوميا هنا في الكوت ديفوار. راه اش دار كوت ديفوار؟ اش دار كوت ديفوار؟ قول اش دار كوت ديفوار حتى هي. ها شي في باكستان، شي في الهند، وريحوا عيالاتكم المغربية، ريحوا في ديوركم، ريحوا في بلادكم. واش غادا الحال؟ ها اللي غادي الكوت ديفوار، باكستان، الهند، كل وحده فين غادي. اش دار الكوت ديفوار هذه؟ دخلت لك بوجار الله شنو داها؟ ادم نسولها ونشوف. انتشروا انتشروا، فين غتنتشروا؟ طلعوا لاوروبا بعدا نقول ماشي مشكل. نتوما مدام مع الاقامة التركية، عطاني ما عطيتوش، بصمت لا ما بصمت، غيرجعوني لا ما يرجعونيش، الله يعطيك التوكل. تفضل استاذه. ادم اخويا شوف، حنا اوروبا ما بغاتناش، واش شنو غادي نديرو؟ نجلسو في ديورنا؟ ما بغاتناش اوروبا، قال لك ما قبلوناش، ما عطاونا لا فيزا لا حتى حاجة. وشوف اخويا، حنا بعداك تركيا معروفين بالزلط، هذه هي اللي زوينة فينا اخويا، الزلط بعداك ما عندنا ما نديرو، شنو نقول لك، فهمتي؟ المهم الله يصاوب اخويا وصافي، الله يصاوب. هذا الشيء. استاذه ناديه واخويا، شي نهار جا عندنا شي وحده من باكستان، حتى هي طلعت هي ودخلت شي وحده تمشي حتى هي الميصه تطلع لينا حتى هي في شي سطح تما تقول لك حتى هي بغيت نرجع للبلاد. شنو بالك استاذه في هذا الشيء؟ خويا حنا نغزو غزو العالم، هي حنا امبراطورية المغربية، شنو بغيت اخويا؟ فهمتي؟ يعني حتى حد ما غادي يجي ضد المغرب، لان كلنا ولادنا عندنا في العالم كامل. شنو بغيتي نديرو؟ ياك مزيانه لينا، ياك هكا. غلطه استاذه، غلطه استاذه، انا ديما تنتفق معك في الراي، ديما تنتفق معك استاذه في الراي، ولكن الا قلت واحد الحاجة استاذ، واخا الى نفرض مثلا مرأة تزوجات شي اجنبي، الاولاد لم تيتبعوا الاب ولا الام؟ كاستاذه كسؤال جاوبيني عليه انت. التربية الام اللي تتعطيها، الكنية تاخذها الاب نتاع الاب، ولكن الام اللي تتربي، ولكن ديك الكنية باش في ال passeport وكل شيء تتخرج بان راك تركي ولا الماني ولا هذا، فهمتي؟ اما التربية الام اللي تتربي، زعما هذا الشيء في الاوراق، راه étranger، ولكن راه الطبع ديالو راه مغربي. انا هكا تنفكر، فهمتي؟ حسنا، واش نهضر، واش عندها حرية التعبير ولا نبقى تاني نفراني؟ لا غير هضر، غير هضر، صافي سالينا. فراني. لا استاذه، بغيت نسولك استاذه ناديه الله يطول عمرك، انا باقي ما باش ليا شي راجل مغربي تيتشكى من شي قنت. هذا باقي ما باش ليا شي راجل مغربي تجاوب شي قنت تيتشكى من شي قنت، ومشى لمصر ولا مشى لتركيا وتيتشكى غادي ونا. قلت يا اخويا ادم؟ ايوا راه رفقا بالقوارب، راه ربي وصى علينا ما وصاش عليكم. حنايا حساسات بزاف، وحنا فينا الهضرة بزاف، وحنا خصنا نخرجوا داكشي اللي في خاطرنا. اما الرجال راه كاينين رجال اللي كيعانيو امرين وما تيهضروش. هذيك الكلمة ديال راجل ما تبكيش، راجل ما تشكيش، راجل ما يرضاش. الله يهديك اخويا ادم، الله يهديك. وحسنا والله يهديك. واش انا قلت لك وتسنى، واش انا قلت لهم هزوا بالكم وطلعوا لمصر وطلعوا لتركيا وطلعوا لباكستان وطلعوا لبنغلاديش؟ غير بشوية عليك، راك مريض، راه فيك السكر. واش شرب القهوة ديالك؟ لا غا هزي باليستك، هزي باليستك والقص ديال مطار محمد الخامس وشدي الطيارة وطلعي للكوت ديفوار وطلعي شكي عليا غدا من تما. ولكن ادم اخويا راه كما قلت حسنا، راه حتى الرجال كاينين المغاربة واكلين الدق في المغرب. شكون طلع هذا؟ شكون هو هذا؟ بالسلامة، مرحبا مرحبا. شكون هذا الشيء هذا مطلع ليا المخابرات؟ Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz, siz nasılsınız? Melo hadi deli الاشهار. Buyurun, kamera kapatabilirsiniz. Biz şey kamera kapatabilirsiniz. Siz kamera diye. درم اخويا، درم تشكر الدرم. كتبين لي الكاميرا ديال. Buyurun buyurun. Buyurun. Rica ederim arkadaşlar. تشكر الدرم، درم اخويا درم. Yayın nereden katılıyorsunuz? Biz Fas'tan katılıyoruz. Buyurun. Heh, Fas'tan. Ha yok efendim, öyle sohbetinizi bölmek istemiyorum. Sadece sohbetinize eşlik etmek istedim. Katılmak istedim. Tamam efendim, teşekkür ederim. Burada Türkçe konuşan yok. Sadece ben biliyorum. O yüzden bir faydan olmaz burada. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı günler. Rica ederim. İyi günler, iyi günler. قلت له اخويا في هذا ال live هذا راه ما كيهضر حتى واحد بالتركيه من غيري انا. راه ما انا فهمت حاجة وحده. انا فهمت حاجة وحده. حاجة وحده اللي فهمت هي تشكرات الدرم. هي تشكرات الدرم. ادم هذا راه سمعك هنا وهو يجي موراك، سمعتيني؟ هذا تيقلب عليك انت، سمعتي؟ علاش؟ ما سمعك، ما فهمتش شنو تيقول. ولا غير تنتفلى، غير تنتفلى. ايوا ماشي مشكل. اش قلتي اختي حسنه؟ دابا هذوك اللي تيمشيو ينتشروا، دابا حنا اللومه ديالنا حنا اللي خلينا نمشيو نديرو ينتشروا. دابا هذا موضوع اخر ان شاء الله نهضروا فيه. تمام، دابا ضروري خصني نقطع، راكم شفتوا راني طولت هذا النهار هذا، وما كنتش غنفتح اصلا، فتحت غير قبل واحد السيدة راه مسكينه راه كتسناني، خصني نشوف شكون اللي غادي يمشي عندها l'aéroport يعطيها ما تاكل وتشرب. نتمنى يكون ال message وصل، وديما حنايا غادي نبقاو كنوصلوا في الميساجات حتى ما يجي حتى واحد. حتى واحد ما كيحملك، غادي يبقى يهربوا حتى يغرقوا، عاد يديك اللعبة ديال الارقيدوني. بصراحة بغيت نشوف شي صالون، بغيت نشوف شي صالون ديال شي وحده عاوتاني نشوف تيفي، مشيت عندهم تركيا ورجعت وعذبوني. يلا سيروا بعدهم مني. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بسلامه. مبروك. ادم اخويا شكرا. او بقات لك يلا bye bye. يلا حسنا، merci beaucoup. gros bisous ma chérie. السلام عليكم. bye bye.